السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبنا طلاب الصف الأول الثانوي، طبعا بنتكعبل في مراجعة شهر أكتوبر، فربنا من علينا الحمد لله رب العالمين وقررنا نسجل لك مراجعة شهر أكتوبر. هنراجع من الشيت دوت مع بعضينا أهم النقط بتاعة الجرامر، وإن شاء الله نحل أهم الأجزاء وأهم الأسئلة اللي موجودة عندنا سواء فوكاب سواء جرامر. وبإذن واحد أحد هتلاقي الشيت دوت موجود عندك تحت في الديسكريبشن، ابقى نزله وراجع الكلمات معايا أول بأول، وهوعدك إن شاء الله بإذن الله مش هيطلع منه الامتحان إن شاء الله. ركز معايا عشان أوفر لك وقتك، وكالعادة معاك أخوك في الله أحمد محسن. صلي على النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة يا سيدي اتكلمنا عنها السنة دي هي زمن الباست سيمبل، الماضي البسيط. ماله يا عم الماضي البسيط دوت؟ قال لي والله يا مستر زمن الماضي البسيط دوت بكل بساطة هو زمن بيتكون من أفعال منتظمة وأفعال شاذة أو غير منتظمة. الفعل المنتظم يا صديقي هو الفعل اللي بضيف له إي دي في الغالب بضيف له إي دي، لكن في أفعال بضيف لها دي وفي أفعال بضيف لها اي اي دي، كلنا عارفين الكلام ده. زي كلمة love هحط لها دي تبقى loved، كلمة study هتشيل الواي وحط اي اي دي تبقى studied. جميل جدا. طب يا مستر الافعال الغير منتظمه؟ قال لي والله يا مستر الافعال الغير منتظمه هي الافعال ولا بضيف لها دي ولا اي دي ولا اي اي دي، لكن هي افعال تحفظ كما هي. زي كلمه built دي اصلها ايه؟ اصلها يا مستر build اللي هي يبني. جميل. طب يا مستر went يا مستر اصلها go اللي هي يذهب. طب saw والله يا مستر ده الماضي من كلمه see يرى. احنا عندنا افعال منتظمه افعال غير منتظمه. المنتظمه بتبقى اضافه اي دي او دي او اي اي دي، الغير منتظمه تحفظ كما هي. جميل. طب يا مستر لما اجي اتكلم عن استخدام زمن الماضي البسيط، قال لي الماضي البسيط هو زمن بيستخدم للتعبير عن احداث بدات وانتهت امتى؟ في الماضي، واخد بالك انت؟ او احداث قصه في الماضي اللي احنا بنقول عليها في بعض الاحيان سرد الاحداث، الاحداث، او عاده في الماضي اللي هي used to. جدع، الله ينور عليك. زي الجمله دي بقول لك والله ان عمر finished انهى الكليه بتاعته then ثم traveled سافر to England الى انجلترا. حلو الكلام يا مستر، حلو قوي. تعالى يا سيدي نشوف النفي. قلنا الاثبات بيبقى باضافه دي او اي دي او اي اي دي، او افعال غير منتظمه نقول عليها افعال شاذة بتحفظ كما هي. لكن لو جيت بصيت على النفي، انا ممكن يا مستر انفي بديدنت بس بشرط يجي بعديها الفعل في المصدر بدون اي اضافات، او ممكن انفي بنيفر بس الفعل بيجي بعدها زي ما هو في التصريف الثاني سواء منتظم او غير منتظم. في شكل تاني للماضي البسيط، ايوه يا مستر، ممكن انفي بوزنت وممكن انفي بورنت بس بشرط ان هم يجي بعد منهم حاجه من الثلاثه زي ما قلنا في فيديو الشرح. اسم noun I was a student أنا كنت طالب، وكلمة student اسم. I was tired yesterday أنا كنت تعبان امبارح، وكلمة tired صفة. I was at the club 2 hours ago أنا كنت في النادي منذ ساعتين. أو ممكن أقول wasn't في النفي، مفيش أي مشكلة. خد بالك بقى معايا عن كم مثال دول. بقول لك إيه؟ بقول لك I didn't، ركز معايا، didn't تجي معاها الفعل فين؟ في المصدر يا مستر بدون أي إضافات. حلو، عشان جملة في الماضي البسيط عندك كلمة yesterday. الجملة الثانية I never، ما هي نفي برضو بس جبت بعد منها الفعل في التصريف الايه؟ الثاني. ليه؟ لأن never ما بتغيرش في شكل الفعل، بيفضل زي ما هو، وفي النهاية قلت لك كلمة ايه؟ كلمة yesterday. طب لما نفيت بوزنت يا مستر، لا ده أنا جبت بعد منها preposition حرف جر اللي هي كلمة at. I wasn't at the party yesterday أنا لم أكن في الحفلة ليلة أمس. ماشي، يبقى كده الإثبات والنفي تمام. صيغة السؤال يا مستر لو السؤال بهل، قال لك بص لو السؤال بهل أنت تبدأه بإيه؟ أبدأه بدid بس بشرط يكون عندي فعل في المصدر بدون أي إضافات. طب ما لقيتش فعل في المصدر، لقيت صفة أو اسم أو حرف جر، ساعتها أسأل بواز أو بوير. وخد بالك اوعى تنسى إن واز بتيجي مع الآي هي شي إت، وير وي يو ذي. خد بالك إن لازم يجي بعد منها صفة أو حرف جر أو اسم زي المثال ده كده. خد بالك معايا، ادي ديد سالت بديد اللي هي هنا جايه بمعنى ايه؟ جايه بمعنى هل يا مستر، بس الفعل اللي جه معاها فعل فين؟ في المصدر بدون اي اضافات. انما لما سالت هنا بوير قلت وير يو، رحت قايل هنا حرف جر، مستحيل اجيب هنا فعل فين؟ في المصدر.
جميل. وخد بالك was or were لما بسأل بيهم بيبقى معناهم هل كنت، هل ايه؟ كنت، عشان حضرتك لو حبيت تترجم مع نفسك. جميل. لما نيجي نتكلم عن المبني للمجهول بقى، قال لي يا مستر المبني للمجهول في نقطة مهمة جدا وشائكة ولازم اخد بالي منها، اللي هي ايه؟ في المبني للمجهول يا اولاد الجملة بتبدأ بالمفعول. بتبدأ بايه؟ بالمفعول. بعرفه منين؟ من معنى الكلام. الواجب ما اتعملش، الاكل ما اتحضرش، وهكذا. بس في المبني للمجهول في الماضي البسيط بجيب بعد المفعول يا اما was يا اما were، يا اما was يا اما were. طب اعرف منين؟ قال لك هيجي معاهم الفعل في التصريف الثالث. فعل في التصريف الايه؟ الثالث يا مستر. لو خدت بالك was or were فوق كان يجي بعد منهم اسم او صفه او حرف جر في المبني للمعلوم، انما في المجهول بيجي بعد منهم past participle او الفعل في التصريف الثالث. زي الجمله دي كده لما قلت لك the thief اللص ماله؟ هل ينفع اللص يقبض على حد ولا قبض عليه؟ قبض عليه يبقى هو مفعول، فرحت قايل هنا was لانه مفرد والفعل هنا في التصريف الثالث. جميل؟ جميل يا مستر. طيب انا كده خدت التكوين في المعلوم وفين؟ وفي المجهول. في المعلوم وفي المجهول. ركز معايا بقى في اللي جاي ده عشان ده مهم جدا. تعالى يا صديقي نتكلم بقى عن الكي ووردز او الكلمات الداله على زمن الماضي البسيط. تعالى معايا، انا مقسم لك الدنيا هنا كده واحده واحده، خليك معايا. ماشي. ايه الكلمات الداله يا مستر؟ قال لي كلمه زي كلمه yesterday معناها امس، كلمه زي كلمه ago منذ، ان سنه سابقه. عندي how long ago او when، خد بالك دي مهمه جدا. how long ago. عندي in the old days في الايام القديمه. just now مهمه جدا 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 جدا. first then next. الكلمات ديت بنقول عليها يا اولاد الفاظ تتابعيه. الفاظ تتابعيه، والالفاظ التتابعيه ديت بتعبر عن سرد الاحداث. when I was young لما كنت صغير I played in the street. then I had a shower. مثلا then I went to bed. انا نمت. بتكلم عن احداث حصلت ورا بعضها، خد بالك منها برضه. خد بالك من كلمه last يجي بعد منها وقت. in the past معناها في الماضي. once one day. once upon a time معناها ذات مرة. the other day وback then. وخد بالك من back then ديت عشان back then كلمة دالة على الماضي بالمناسبة. طيب يا مستر لما اجي اتكلم عن جزء تاني اللي هو عايز يا مستر انا حاجات دالة على الكلام ده، تعالى لي. لما اجي اقول لك she visited the pyramids last week. last week هنا يا مستر كلمة دالة على الماضي البسيط الاسبوع الفائت. حلو. رحت قايل معاها ايه؟ visited الفعل في الماضي. طب كلمة the other day رحت قايل لك I met him the other day. انا قابلته في اليوم التالي. طيب خد بالك من الحته دي عشان دي مهمه جدا جدا ووضع الامتحان دايما بيفكر فيها. يستخدم مع ظروف التكرار للتعبير مع العادات في الماضي. يعني انا ممكن استخدم always usually. قال لك ممكن تستخدم في الماضي بس بشرط ان انا احدد لك الوقت ان انا بتكلم في الماضي. بص المثال ده لما اجي اقول لك he always went. he always went. ازاي يا مستر always جه معاها ماضي؟ ركز كده في اخر الجمله. to the club when he was young. عندما كان صغيرا. يبقى انا بتكلم هنا لما هو كان صغير ماله؟ كان بيروح النادي دايما. ف always و usually و often و sometimes و never وكل ظروف التكرار ممكن تيجي في زمن الماضي البسيط بس بشرط ان هو يعرفني ان هو بيتكلم في الماضي. طيب احد استخدامات الماضي البسيط يا شباب هي حاجه اسمها الماضي الافتراضي او الماضي الغير حقيقي. اتكلمنا عنها قبل كده لو شفت فيديو الشرح برضو. قال لك التعبيرات ديت بتبقى I wish, if only, I would rather و it's time. الاربع تعبيرات دول لو جه بعد منهم جمله كامله يعني فاعل وفعل ومفعول بتبقى في زمن الماضي البسيط. ركز لازم يجي بعد منهم ايه؟ فاعل. يجي بعد منهم يعني I wish I wish عادل. it's time سامي. I would rather علاء. لازم يجي بعد منهم فاعل وبالتالي الكلام اللي بعد منهم يبقى في زمن الماضي البسيط. ركز كده معايا. I would rather اهي جه بعد منها ايه؟ جه بعد منها يا مستر يعني فاعل. رحت جايب الفعل فين؟ في الماضي البسيط. طب هنا I wish ادي I wish اهي. I lived. I wish جه بعديها ماضي بسيط. طب الجمله دي معناها ايه؟ عشان الموضوع ده بيعمل كونفليكت للناس. لما اجي اقول ان انا بتمنى حاجه او الماضي الغير حقيقي يا جماعه معناه ان الحاجه ديت ما بتحصلش دلوقتي. لما اجي اقول لك I wish مثلا I studied hard معناها ان انا I don't study hard.
انا ما بعملش ده دلوقتي فبتمناه معايا او بفترضه. فبص كده قلت لك ايه ده معناه means I don't live in London now، انا مش عايز في لندن ايه دلوقتي. او it's time ورحت جاي بعدها فاعل هي مستر اللي هي رحت جايب الفعل فين؟ الفعل في الماضي. كل التعبيرات دي تيجي بعد منها ماضي بسيط طول ما الكلام ما فيهوش كلمه داله على الماضي او في كلمه داله على الحاضر. اما ركز بقى في دي، في حاله وجود كلمه بتدل على الماضي يا مستر الجمله تبقى في زمن الماضي الايه؟ التام. ازاي؟ I wish وقلت لك جمله طويله عريضه وفي الاخر رحت قايل لك yesterday امبارح. yesterday كلمه داله على الماضي صح؟ ايوه. فبالتالي ما ينفعش اقول ماضي بسيط. امال ايه؟ I wish مع ماضي يبقى معاهم ماضي تام، هدو الفعل في التصريف الثالث. it's time مع ماضي يجي معاهم هدو التصريف الثالث. اي تعبير من التعبيرات اللي قلناها ما ينفعش يجي بعد منها ماضي بسيط لو معاها كلمه داله على الماضي، يجي معاها ماضي تام. نسيه يا عم، الماضي التام هو عباره عن فاعل مع هاد والباست بارتيسيبل. جميل. طيب تعال نكمل يا مستر ونخش على الجزء اللي بعده اللي هو ايه؟ اللي هو العادات الماضيه او جزئيه used to. مالها used to؟ used to يا مستر اتكلمنا عنها في الفيديو بالتفصيل الممل وقلنا ان used to بتستخدم للتعبير عن حاجه كنت بعملها زمان وما بقتش اعملها دلوقتي. I used to sleep early كنت بنام بدري لكن دلوقتي لا. ركز معايا، used to يجي بعدها الفعل في المصدر بدون اي اضافات. جميل يا مستر. ادي used to play tennis. بس خد بالك بقى عشان دول مهمين جدا، في حاجات بدايل ل used to قال لي ايوه اللي هي ايه؟ كلمه اسمها no longer. يا مستر عارفها دي، ايه هي؟ افكرك بيها. no longer كان يجي بعد منها يا اما فعل في المصدر يا اما فعل مضاف له S-E-S-I-E-S، ده معناه ان هي فين؟ في المضارع. حلو. no longer يا اولاد قلت لك هنا ان he used to play tennis، اعتاد ان يلعب التنس صح؟ ده معناه ان هو كان بيعمله فين؟ في الماضي. طب دلوقتي لم يعد يفعله، ان هي كلمه no longer. جه بعد منها هنا الفعل مضاف له اس. ليه؟ لان الفعل اللي قبلها مفرد اللي هي كلمه هي. في حاجه تانية شبهها قال لي anymore و any longer. انا فاكر يا مستر ان anymore و any longer الاثنين بيجوا في نهايه الجمله المنفيه في المضارع البسيط، يعني لازم يجي معاهم في نفس الجمله اللي فيها don't او doesn't. فالجمله ديت he doesn't play tennis anymore هي he used to play tennis. جميل. لما اجي في used to ما هي ماضي يا مستر فيها بايه؟ didn't. بس انا متعود ان didn't بيجي بعدها الفعل فين؟ في المصدر، فهشيل الدي تبقى use، او ممكن انفيها بنيفر بس تفضل زي ما هي used to والايه؟ والفعل في المصدر. الله عليا. طب حابب اسال، لما اجي اسال هقول did والفعل ويوز تو. فين الدي؟ ما احنا سالنا بديد وديد بيجي معاها المصدر فخليناها يوز تو. ماشي. انا دلوقتي عندي حاله ثانيه ليوزد تو مهمه جدا وناس كتير بتنساها اللي هي ايه؟ was او were او got او became او grew. الخمسه دول لو جم قبل يوزد تو يجي بعديها verb plus ing او ممكن يجيب لك بعد منها noun او اسم. يا دي بس يجي قبل منهم حاجه من الخمسه دول، بس الكلام لازم تتاكد ان هو يكون فين؟ في الماضي. جميل. زي السؤال ده we were used to studying in the evening. احنا كنا معتادين على المذاكره في المساء. في بدايل ليها او حاجات شبهها؟ ايوه يا مستر. it was وصفه ملكيه مع كلمه habit to يجي بعد منها المصدر. طب يا مستر في تعبير تاني اسمه in the habit of يجي بعد منه فعل مضاف له ing. عندي حاجه تانية اسمها habit was to وبعدها الفعل فين؟ في المصدر معايا. وكلهم بيساوي used to ديت اللي بيجي بعد منها ing او noun. يعني ركز كده في المثال ده. it was his habit لقد كانت عادته. his habit يعني to المصدر. الله عليا. طب ما انا ممكن اقول he was in the habit of playing. خد بالك من الاختلاف. هنا قلت لك it was his habit يجي معاها to المصدر، انما لو لقيت in the habit يجي معاها of والفعل مضاف اليه ing. انما his habit هتبقى was to play tennis to والايه؟ والمصدر. بس خد بالك الكلام ده
اتاكد ان الجمله في الماضي. اصل هو ممكن يجي لي في المضارع قال لك فبالتالي مش هقول ولا was ولا where ولا got ولا became ولا grew. امال هقول ايه؟ هقول am او is او are used to والفعل المضاف اليه ing. بس كده ما بقتش عاده في الماضي، بقت عاده فين؟ في الحاضر. ماشي. تعالى اخر حاجه في زمن الماضي البسيط اللي هي حاجه اسمها used to، استخدامات اخرى ليها اللي هي ايه يا مستر؟ ركز معايا وصلي على النبي كده. هي اي used to يعني عاده؟ قال لك لا، ده انا لو الجمله بدات باداه او بدات بآلة used to كده ما بقتش عاده، دي بقت بمعنى يستخدم لكي او يستخدم من اجل. يعني ايه يا مستر؟ يعني لو جيت قلت لك مثلا القلم ده ينفع اقول لك معتاد على؟ لا، هقول يستخدم للكتابه او يستخدم لكي نكتب به. حلوه قوي. ركز بقى معايا، هتبقى عامله ازاي؟ قبل منها ام او از او ار او از او ار اسف، بعدين يوزد تو الفعل في المصدر بس بشرط يكون الفاعل غير عاقل. طب ما هنا برضو ممكن اقول از او ار يوزد ايه؟ يوزد فور بعدها الفعل مضاف ل اي ان جي. زي دي اصا. يعني ايه صا؟ يعني منشار. المنشار دوت يا مستر هل هو شخص معتاد ولا آلة؟ آلة. قلت لك is used to cut. واخد بالك انت من دي؟ كنت قايل لك ان اما واز او ار يوزد تو يجي وراها اي ان جي لو الفعل عاقل، انما هنا غير عاقل فيبقى تقول ايه؟ والمصدر. او ممكن اقول فور والفعل مضاف له اي ان جي. وخد بالك بقى من اكتر حته مزعجه لطالب اولى ثانوي اللي هي ايه؟ كلمه بات ناو. يقول لي يا مستر انا اول ما بشوف يوزد تو بات ناو بتخنق. اقول له بص يا حبيبي، بات ناو اللي قبلها عكس اللي بعدها. يعني ايه؟ يعني اللي بعد بات ناو دايما بيكون مضارع. حلو. وبيبقى عكس الجمله اللي قبلها، الجمله الاساسيه. يعني ايه؟ يعني لو قلت لك انا او I used to sleep early but now انا اعتدت ان انام مبكرا، فبط now يجي بعدها ان انا بنام متاخر او ما بقتش انام بدري. طب ازاي؟ قال لك بص، يستخدم do او does لو فعل الجمله مش verb to be. يعني قلت هنا used to sleep صح؟ فبط now يجي بعد منها verb to do اللي هو do او does. انما لو قلت I used to be active اعتدت ان اكون نشيطا، فبالتالي هقول am او is او are. الكلام ده هيوضح اكتر معانا لما نشوف المثالين دول. بيقول لي ايه؟ he used to be lazy. ده verb to be ده؟ ايوه. الناحيه الثانيه but now he isn't. ادي verb to be. used to verb to be but now verb to be. طب هنا قلت لك he used to visit ده فعل غير verb to be صح؟ تلاقي but now اوتوماتيك بعدها do او does اللي هي doesn't. واحد يقول لي انا نفيت ليه؟ مش used to مثبته؟ but now تبقى منفيه. ما انا قلت لك عكس بعض، اللي قبلها عكس اللي بعدها. جميل. ده الماضي البسيط. لما نيجي نتكلم عن الماضي المستمر بقى او الباست كونتينيوس، يقول لي ايه؟ يقول لي مثلا الباست كنت تعالى كده نكبر الدنيا شويه معايا عشان انا بحب الزمن ده. الباست كونتينيوس التكوين بتاعه اصلا هو عباره عن فاعل subject، بعد السبجكت اروح قايل لك was او were والفيرب بلس اي ان جي. جميل جميل. بستخدمه في ايه؟ بستخدمه للتعبير عن حدث كان مستمر في الماضي. حلو. بس امتى؟ في وقت محدد معايا. او ممكن اقول ان هو بيتكلم عن حدث كان مستمر وحدث تاني قطعه. فاكر صح؟ او ممكن اقول ان هما حدثين مستمرين سويا في الماضي بدون ان يقطع احدهما الاخر. الكلام الكبير ده. تعالوا نتكلم عن حته وقت معين الاول كده بسرعه. وقت معين ان انا اقول لك الساعه كذا امبارح. الساعه كذا امبارح وقت محدد في الماضي. طيب ما بين كذا وكذا امبارح مثلا، او اي حاجه بتعبر عن الماضي. طيب لما اجي اقول لك all day او morning او afternoon او evening الى اخره، بس الكلام يكون في الماضي. لما اقول لك from هنا وقت and وقت yesterday وقت محدد من الساعه كذا للساعه كذا امبارح وقت في الماضي. لما اقول لك this time يعني زي دلوقتي الاسبوع اللي فات، ما ده وقت محدد فين؟ في الماضي. ساعتها لازم اقول was او were والفعل مضاف له اي ان جي. خد بالك ان المبني للمجهول للزمن دوت بيبقى عباره عن was او were being زائد الباست participle. خد بالك برضو من الحته دي. تعالى لي
اديك شويه امثله يا صديقي. عندي مثلا بيقول لك at 5 o'clock yesterday، امبارح الساعه 5، وقت محدد في الماضي. ركز بقى، مروان ادي was والفعل مضاف اليه ing. مروان was studying English، كان بيذاكر انجلش. طب يا مستر هو ده بس كده؟ قال لك لا تعالى، ده الزمن دوت لذوذ جدا وفيه كلام كتير جدا. بيقول لك ايه؟ بيقول لي يا مستر المبني المجهول بتاعه اهو قدام مننا، خد بالك ادي between 5 to 7، من الساعه 5 للساعه 7. امتى؟ last weekend، وقت محدد اهو. وقت ايه؟ محدد. فين؟ في الماضي. اوتوماتيك يا مستر قلت هنا was والفعل مضاف اليه ing. تعالى المبني المجهول مفعول was وير being والفعل في التصريف التالي. زي الجمله دي انا جبت لك وقت محدد في الماضي برضو، الساعه 5 امبارح. ايه اللي حصل؟ عربيتي هتصلح ولا بتتصلح؟ كانت بتتصلح. ادي was being والتصريف الثالث اللي هي كلمه repaired. جميل جميل. الكلمات الداله هي مش داله قوي يعني، بس هي مهمه جدا. عندي اول حاجه بسم الله الرحمن الرحيم وايل. اول ما بقول وايل الطالب بيتسيستم وايل يا مستر، وايل از جاست از ماضي مستمر. حلو ماشي انا معاك. وايل يا مستر ليها 5 حالات. الاولانيه وايل يجي بعد منها جمله فيها واز او وير والفعل مضاف اليه ing، والجمله الثانيه بتبقى ماضي ايه؟ بسيط. بس امتى؟ لما يكون حدث قطع حدث. يكون عندي حدث مستمر ده الماضي المستمر، وحدث قاطع ده الماضي الايه؟ البسيط. طب ادي وايل اهي، جه بعد منها الحدث المستمر ان I was running، انا كنت بجري اهو هوبا، ومره واحده رحت متكعبل وفيل اون ذا جراوند. الوقعه ديت قاطع ولا مش قاطع؟ قاطع، فجت في زمن الماضي البسيط. فيل الماضي من كلمه فول اللي هي معناها يسقط. طيب ليها حاله ثانيه؟ ايوه، وايل ممكن يجي بعد منها جملتين في زمن الماضي المستمر. امتى؟ حدثان مستمران في نفس الوقت. انا كنت نايم، امي كانت بتروق. انا كنت بذاكر، اخويا كان بيتفرج على التلفزيون. وايل اهي. بعدين الفاعل اهو قلت was studying، فعل مضاف له ing ودي was. الجمله الثانيه اخويا بيشاهد التلفاز، انا قاعد بذاكر في اوضتي واخويا بيتفرج على التلفزيون. حد فينا قطع الثاني؟ لا، الحدثين مستمرين في الماضي. جميل. في حاجه ثانيه يا مستر تخص وايل؟ قال لي ايوه طبعا. خد بالك من الحته دي مهمه جدا جدا جدا. معايا؟ يقول لي ايه؟ يقول لي يا مستر وايل ممكن يجي بعد منها فاعل، ما انا عارف، وبعدين was aware، ما انا عارف، بس ما يجيش بعد منها ing. لا اله الا الله. ممكن يجي مكان ing صفه او مكان او حرف جر. صفه او مكان او حرف جر، ده معناه ان الفعل الاساسي هو verb to ايه؟ verb to be. ينفع احط ing الفيرب to be؟ قال لي لا يا مستر. while I was in London، بينما كنت في لندن. خد بالك من الحته ديت. while I was in Luxor، بينما كنت في الأقصر. الجمله الثانيه بتبقى ماضي ايه؟ ماضي بسيط اللي هي I met my old friends، قابلت اصدقائي القدامى. خد بالك اهي الملحوظه دي عشان ناس كتير بتقع فيها. كله بيبقى حافظ was وير والفعل مضاف له ing. ايه ده؟ ما ينفعش اقول وير being ولا was being. ليه؟ لان كده بقت صيغه مبني المجهول فما ينفعش. بس ممكن امتى؟ لو انا حذفت الفاعل. لو انا حذفت مين؟ الفاعل. يعني بص الجمله اللي فوق دي while I was in Luxor، انا لو شلت I ساعتها هقول ايه؟ while being in Luxor. دي الحاله الوحيده اللي ممكن اخلي فيرب تو بي وضاف له ing، ان انا احذف الفاعل. هحذف الفاعل ده، انا كده هحذف معاه ايه؟ هحذف معاه was معايا، وهحط كلمه being وهكمل. وصلتك؟ مهمه جدا دي. طيب ماشي يا مستر، ايه تاني؟ قال لي تعالى. ايه؟ تعالى بس، تعالى معايا، تعالى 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 تعالى. الحاله الرابعه حاله حذف الفاعل. يقول لي ان وايل ممكن اجيب بعد منها ing على طول يا مستر، والجمله الثانيه تبقى ماضي بسيط. ماشي، بس امتى؟ خد بالك عشان ديت في فيديو الشرح شرحتها لك بالتفصيل الممل عشان ناس كتير بتغلط فيها. حاله عدم وجود فاعل، بس مش اي حاجه وخلاص، بشرط يكون الفاعل واحد في الجملتين. يعني الجمله دي والجمله دي الاثنين نفس الفاعل، نفس الايه؟
الفعل. في الحاله دي اجيب الفعل مضاف له اي ان جي، ولا اقول was ولا اقول وير ولا الكلام ده. بص كده while watching TV I fell asleep، while جه بعد منها اي ان جي مباشره يا مستر، والجمله الثانيه بيقول لك انا نمت. ده معناه ان انا كنت بتفرج فبالتالي نمت على طول. ماشي. طب هنا بقى while having dinner، having الفعل مضاف له اي ان جي هنا. علي كيم، علي جه، ده معناها ان علي مش هو اللي كان بيتعشى، صح؟ فما ينفعش الجمله دي ايه؟ خطأ. خد بالك من الحته ديت، انا اقول الوايل وراها اي ان جي على طول لو الفاعل بتاع الجمله الاولى هو فاعل الجمله الثانيه. جميل؟ جميل. طيب وايل يا مستر ممكن يجي بعد منها حاجه ثانيه؟ قال لك ايوه، ممكن يجي بعدها حرف جر. بس خد بالك ايه يا مستر؟ الجمله اللي بعد منها لازم تكون ماضي بسيط برضه. ماضي ايه؟ بسيط. ركز كده. صح، حرف الجر ديت نسيت اقول لك، معلش. حرف الجر لازم يجي بعد منه اسم. يجي بعد منه ايه؟ اسم. ركز كده. while on holiday، while in London، while at school. while ما يجيش بعدها حرف جر الا لو تبعها اسم، والجمله الثانيه بتبقى فعل مضاف له اي دي او تصريف تاني اللي هو جمله في زمن الماضي البسيط. عشان كده قلت I visited my relatives while on school trip I enjoyed a lot، وهكذا. ركز معايا في اللي جايه. شايف كل اللي انا قلته دوت؟ while بتساوي when بتساوي as بتساوي just as، الاربعه بيمشي عليهم الكلام ده. يعني مثلا just as جه بعد منها حدث مستمر I was running، الجمله الثانيه حدث قاطع جبت الفعل مضاف له اي ان جي. ماشي. بس وين بقى مميزه شويه بقى. ايه هي؟ قال لي يا مستر وين ممكن يجي بعد منها ماضي بسيط اللي هو الحدث القاطع، حدث الايه؟ القاطع، والجمله الثانيه was aware اي ان جي اللي هو الحدث المستمر. طب ممكن اعكسها والله. قال لك ممكن يجي معاها حدث مستمر الاول والجمله الثانيه تبقى الحدث الايه؟ الحدث القاطع. خد بالك من الحاجات الصغيره دي. when I went او when he went home جه بعد منها ايه؟ ماضي بسيط. his father was sleeping، ابوه كان نايم. ركز كده. بقول لك ايه؟ بقول لك ان ابوه كان نايم، ده معناها ان ابوه كان مستمر في النوم، بس الولد لما روح البيت ابوه صحي، فده حدث ايه؟ حدث قاطع، وده حدث مستمر. وخد بالك من الملحوظه اللي جايه ديت مهمه جدا جدا جدا. مع وين وبديل ليها اللي هي كلمه on. بيقول ايه؟ معلش يا اولاد والله دور البرد اللي ماشي اليومين دول ف التهاب الحلق يعني عامل شغل. يقول لك لما يحصل حدثين في نفس الوقت ماضي مستمر الاثنين، اصبر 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 اصبر، بيبقوا في زمن الماضي البسيط لما ما يكونش فيه استمرار. ما يكونش فيه ايه؟ استمرار. بنستخدم وين، وممكن نستخدم اون. ازاي؟ ركز معايا بقى. قال لي ايه؟ قال لي يا مستر اون يجي بعديها اي ان جي او اسم، او في صيغه المبني للمجهول اون يجي بعد منها بينج والتصريف الثالث. طب ازاي؟ ركز معايا. احنا قلنا ان وين ممكن يجي بعد منها جملتين في زمن الماضي البسيط، وهنا مفيش فرق زمني، مفيش استمرار. زي when he saw the police، اول ما شاف البوليس اللي حصل؟ the thief ran away، طلع يجري. هل في استمرار؟ هو مستمر في شوفان البوليس كده وبعد كده طلع يجري؟ هو اول ما شافه طلع يجري. مفيش استمرار ما بين الاحداث. اقول لك انا بقى هنا ممكن اشيل ايه؟ when، واشيل ايه؟ هي، واعمل ايه؟ ركز كده معايا. بص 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 بص. قلت on والفعل مضاف له اي ان جي، وكملت الجمله الثانيه عادي مفيش اي مشكله. بس الحكايه دي اوعى تستخدم فيها مين؟ while. هي حصريا لوين وان يجي وراها اي ان جي. جميل الكلام؟ جميل الكلام. ركز معايا يا حبيب قلبي. خلاص ده احنا خلصنا خلاص. ايه يا مستر ده؟ قال لك ده انا طالع لك كمان هقول لك ديورنج دلوقتي. مالها ديورنج؟ ديورنج الوحيده اللي بيجي بعديها اسم طوالي كده على طول. بس خد بالك يا اما ناون يا اما ناون فريز، عشان الناون فريز ديت بتعمل كعبله. زي مثلا during having during listening sessions، اثناء جلسات الاستماع. واحد يقول لي يا مستر دي اي ان جي، يا وايل غلط. جلسات الاستماع دي عباره صح يا مستر، فبالتالي هتبقى during وبيجي بعد منها اسم وجمله ثانيه ماضي بسيط. زي المثال ده during my stay in Cairo I visited a lot of places.
مستر ايه دي؟ قال لك my stay in Cairo، بقائي في القاهرة. during ولا while؟ لا يا مستر ده مش اي ان جي، دي عبارة صح ولا جملة؟ لا يا مستر عبارة، مفيش عندي ولا was ولا where ولا الكلام ده، فالحل عندي هيكون during، والجملة الثانية في زمن الماضي البسيط. قال لك خد بالك معايا بقى من دي، لان because وas وسنس لما بيجوا دول بمعنى لان دي روابط سببيه، ممكن يجي بعد منهم مستمر وقبل منهم بسيط، بس بشرط ايه هو؟ ان الماضي المستمر يبقى حدث مانع. انا ما قدرتش اقابلك امبارح علشان كنت نايم، واخد بالك من دي؟ طب ما هي ممكن تيجي مع سو بس معكوسه، ازاي؟ هي سو معناها لذلك، صح ممكن يجي قبل منها مستمر وبعد منها بسيط برضه لما تعبر عن حدث مانع، زي الجمله دي يقول لك ايه؟ والله يا مستر I couldn't answer the phone، ما قدرتش ارد على التليفون. ما قدرتش couldn't في الماضي، خد بالك. because علشان I was having a shower، كنت باخد دش. ده معناها ان الحدث بتاع الدش ده مانع للرد على الهاتف، فبيكاز جه بعد منها ماضي مستمر وقبل منها ماضي بسيط. ولو قلنا سو كنا بدلنا اماكن الجمل. خد بالك عشان الحته ديت برضو مهمه جدا، في افعال ما ينفعش تيجي في اي زمن مستمر، ما ينفعش نحط لهم اي ان جي، اللي هي افعال الثبات. ايه هي يا مستر؟ الستيتيف فيربس هي افعال الحواس، افعال العاطفه، افعال الادراك، افعال الملكيه، اللي هم ايه بقى؟ دول طبعا اشهرهم، مش كلهم، دول كتير بس دول اشهرهم، اللي هم ايه؟ قال سي يرى، هير يسمع، تاتش يلمس، تيست ذو مذاق، سيم يبدو، سميل سوري دي الغلطه دي عندنا، سميل ذو رائحه، فيل يشعر، لاف يحب، لايك يحب، هيت يكره، بريفير يفضل، ديسلايك يكره، اندرستاند يفهم، ثينك يعتقد، remember يتذكر، remind يذكر، believe يعتقد، forget ينسى، have يمتلك. خد بالك have بمعنى يمتلك ما يجيش معاه اي ان جي، باي معنى تاني ينفع. يعني الافعال اللي انا بقول لك المعنى ده ما يجيش، يعني think تيجي بمعنى يعتقد ويفكر، يعتقد ما ينفعش اي ان جي، يفكر ماشي. سي يرى ما ينفعش، ممكن تيجي بمعنى يقابل، ايوه اي ان جي شغال. هاف يمتلك، طب يتناول تنفع. طب او يدين، اون يمتلك، possess يستحوذ على، want يريد، وبيلونج يعني ينتمي الى. وبكده يا صديقي يبقى خلصنا اهم كده السريع كده يونت 1 كاملا. تعالى كده نخش على يونت 2. رجعت لك تاني بقى يا صديقي بالبريزنت سامبل يونت 2، يلا بينا. الافورماتيف او الاثبات بتاع الزمن دوت هو عباره عن الفاعل لو اي وي يو ذي او اي اسم جمع، بيجي بعد منه الفعل في المصدر او الانفينيتيف. هي وشي وات او اي اسم مفرد يجي بعد منه الفعل مضاف له اس او اي اس او اي اي اس. زي الامثله اللي قدامك ديت، انا عندي مثلا قلت لك اي جه بعدها المصدر اللي هو كلمه فيزيت، وخد بالك من كلمه on Fridays، لان on لما بيجي بعد منها اي يوم جمع بتبقى دلاله على المضارع البسيط. طب الناحيه الثانيه they watch فعل برضه في المصدر، films at home بيتفرجوا على افلام في المنزل، he plays هي هنا مفرد، خد بالك جبت الفعل مضاف له اس معاها برضه on Fridays نفس المثال اللي فوق بس مع المفرد. الجمله الاخيره آية reads stories every day بتقرا قصص كل يوم. استخدامات المضارع البسيط بقى يا صديقي هي رقم واحد والاوحد والاهم. الفاكتس التعبير عن الايه؟ عن الحقائق يا مستر. زي الجمله ديت مثلا بقول لك the sun الشمس rises تشرق in the east في اتجاه الشرق. حلو جميل يا مستر، ما دي حقيقه انت تقدر تغير الكلام ده؟ لا. طيب تعبير عن عادات او احداث متكرره دلوقتي مش العادات الماضيه، كلام عن عادات متكرره. she usually عاده drinks، خد بالك من شويه قلت لك مش اي usually يجي بعد منها مضارع، ممكن يجي بعد منها ماضي لو انا قلت لك الكلام في الماضي، وقلت لك هي دايما بتشرب قهوه in the morning في الصباح. طيب ممكن تيجي مع الروابط الزمنيه اللي قدام حضرتك اللي هي as soon as، before، after، when وonce. الروابط الزمنيه ديت يا صديقي الصدوق ممكن يجي بعد منها جمله في زمن البريزنت سامبل او مضارع بسيط. المضارع التام شغال اللي هو عباره عن have لو تفتكر او has،
وبعدين الباست بارتيسيبل او الفعل في التصريف التام. الجمله الثانيه بقى لازم تبقى لو فيها فاعل تبقى احد ازمنه المستقبل اللي هو ويل والايه؟ ويل والمصدر. زي المثال ده كده، ركز معايا. after he finishes، شغاله finishes، او ممكن اقول has finished his homework. انا الرابط عندي ايه؟ after. خد بالك من الجمله الثانيه بقى. ايوه he will play، سيلعب. هيلعب ايه؟ فيديو جيمز. ايه اللي خلى ديت ويل والمصدر؟ ان الرابط هنا جه بعد منه مضارع بسيط او مضارع تام. خد بالك من الاجزاء ديت عشان الاجزاء ديت مهمه يا صديقي. تعالى كده نخش على الجزء اللي بعده. ايه يا مستر؟ قال لك عندي روابط تانية. والله والله العظيم. ركز معايا كده لما اجي اقول لك هنا بقى حته زي دي. حلو. ايه؟ he will buy a new phone، هيشتري تليفون جديد as soon as. ادي رابط اهو. he not enough money. الرابط قبل منه ايه؟ قبل منه مستر ويل والمصدر. يبقى الجمله اللي بعدها مضارع بسيط او مضارع تام. اللي هي have saved. والله مضارع تام يا مستر، بس انا قلت لك الفعل عندي هنا ايه؟ he، ما ينفعش have. طب saved ماضي بسيط؟ لا. save مصدر مع he؟ لا. الحل هيبقى ايه؟ هيبقى saves. خد معاك واحده تانية عشان نطمن. بيقول لك he not until he finish studying for exam. ايه ده؟ until رابط جه بعد منها ايه يا مستر؟ مضارع بسيط. جميل. اللي قبلها يبقى مستقبل اللي هي won't sleep يا مستر. ما هي won't دي اختصار لايه؟ اختصار ل will not. جميل جميل. اللي بعده بيقول لي رقم 3 ماله؟ he not the book until، نفس الفكره. until رابط بعد منها finish مضارع بسيط. يبقى الحل will والمصدر اللي هي won't read، و won't قلنا اختصار ل will not. ركز هنا معايا بطل. بطل ركز معايا. ايه؟ قال لي يا مستر as soon as او before او after او when او once. مالهم؟ يجي بعد منهم بسيط او تام. طب ما انا عارف، بس قلت لك الجمله الثانيه بتبقى ايه؟ بتبقى مستقبل؟ لا، ممكن تبقى فعل امر. ازاي؟ الفعل الامر اللي هو جمله بتبدا بالفعل في المصدر بدون اي اضافات، او ممكن تبقى don't والمصدر اللي هي برضو جمله امريه. ركز معايا كده في السؤال ده، ركز معايا كده الله يبارك لك. as soon as اهي رابط. الجمله اللي وراها يا مستر يو الفعل في المصدر بدون اي اضافات. الله عليا. يبقى الجمله الثانيه مستقبل. قال لك لا انا ما عنديش هنا فاعل، ما فيش هنا فاعل، يبقى دي جمله امريه، يبقى فعل في المصدر، فهتبقى ايه؟ هتبقى call. زي السؤال اللي وراه بقول لك مثلا when you are at the meeting. ايه دي؟ دي when يا مستر اللي هي رابط. الله عليك يا ابني. وبعد كده جبت جمله في المضارع، يبقى الجمله الثانيه مستقبل. اصبر، عندك فاعل؟ لا يا مستر ما عنديش. ما ينفعش اقول want to use، غلط. ولا will use، والله غلط. لازم اقول فعل في المصدر او don't والفعل في المصدر اللي هي تبقى use. ركز معايا في دي كمان. خد بالك خد بالك خد بالك خد بالك يا صديقي. المفروض ان مع الروابط الزمنيه بنستخدم مضارع بسيط. معايا؟ اوعى تفكر ان لازم الزمن التاني يكون مستقبل. ازاي؟ يعني ما ينفعش اقول ولو المصدر على طول. ليه؟ طب قدر الجمله التانيه بتعبر عن عاده متكرره. ما ينفعش يا مستر تبقى مستقبل، ده كده مضارع بسيط. الله ينور عليك. خد سكرين شوت للحته دي، او انا كده كده هسيب لك البي دي اف في الديسكربشن. ركز معايا كده في الحته اللي جايه دي. ركز معايا ركز معايا. الحته دي عاليه قوي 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 قوي، عايزه طالب ممتاز، وانت ممتاز والله. بيقول لك ادي as soon as و before و after و when و once. مالها الرابط دي؟ ممكن يجي بعد منها بسيط او تام. جميل. الجمله الثانيه ممكن تبقى مضارع بسيط. امتى؟ لما تكون بتعبر عن عادات. تعبر عن ايه؟ عادات زي دي. after he gets up. after he gets up مضارع بسيط اهي. he not a cup of coffee it's his habit. انها عادته. هتقول لي ولو المصدر؟ حسبي الله. بقول لك عادته، وطالما عاده يبقى مضارع بسيط، فهي هيجي معاه الفعل مضاف له اس تبقى drinks. وخد بالك ان انا قلت it's في المضارع. ماشي. يستخدم في ايه المضارع البسيط؟ في التعبير عن المستقبل. يا نهار اسوح، ازاي يا حبيبي؟ عن مواعيد زي المواصلات والامتحانات والطائرات والحاجات الثابته، مواعيد ثابته. بص the lesson ماله؟ الدرس بيبدا الساعه 4، ده ميعاد ثابت صح؟ فضفت لي الفعل اس، مضارع بسيط يا مستر. الطياره the plane مالها؟ بتمشي الساعه 7 او بتطلع الساعه 7. جبت هنا الفعل مضاف له
اس. بص المثال ده when space the train arrive at the station. انا بسألك بوين، بسألك عن وقت. ايوه وقت الايه؟ القطار. حلو قوي. الوقت اللي هيوصل فيه القطار دوت يا حبيب قلبي المفروض ان هو ايه؟ ميعاد ثابت. يعني الجمله في المضارع البسيط، ما انا كده كده عندي الفعل في المصدر يا مستر، يعني ما ينفعش اقول از ولا ينفع اقول ار، يا اما دو يا اما داز، وده مفرد فهقول هنا ايه؟ داز. السؤال اللي بعده بيقول لك when not the train tomorrow do you know the exact arrival time. حلوه دي. يعني ايه the exact arrival time؟ يعني وقت الوصول المحدد. ماشي. واحد هيقول لي انا عندي هنا tomorrow يا مستر، اقول له ماشي. يقول لي will. يا عم طب انا هجاريك. ويل بيجي معاه الفعل فين؟ في المصدر. طلع لي فعل من السؤال كده اديك 1000 جنيه. ناو الان. ها مفيش. الله الله. امال ايه يا مستر تمور دي؟ قال لك اصل ده اكزاكت ارايفل تايم ديت، يعني انا عايز الميعاد المحدد، عايز الميعاد الايه؟ المحدد. وطالما بسال عن ميعاد محدد يبقى انا بسال عن ميعاد القطار، يبقى ميعاد ثابت، يبقى مضارع بسيط يا مستر. حلو. يبقى هقول ضز عشان القطار مفرد. قال لك برضه لا. ليه؟ ما هي ضز برضو بيجي بعدها الفعل في المصدر. امال ايه؟ خد بالك من الحاجات دي. هنا هقول از. هقول ايه؟ از. ليه؟ لان انا لو ما لقيتش فعل في المصدر في السؤال في المضارع البسيط بروح جايب على طول فيرب تو بي اللي هو ام او از او ار. السؤال رقم 9 بيقول لك اي ثينك. رائع السؤال ده بقى. اي ايه؟ ثينك. اعتقد. يعني انا مش عارف، ما اعرفش الميعاد المحدد. بقول لك اعتقد ان القطر الساعه 7. ماله؟ هيجي الساعة 7 يعني. يا مستر خلاص القطار ميعاد محدد، عرفنا تبقى ارايفز. طب لا انا ما اعرفش الميعاد المحدد بالضبط، فعشان كده قلت لك اي ثينك. اتوقع، اعتقد، مش متأكد. فبالتالي طب ايه رأيك ان الجملة دي بتعبر عن تنبؤ بدون دليل؟ ايه ده؟ قال لك ما هي ثينك ديت يعني انت مش متأكد، يعني دي حاجة كده بقت في زمن المستقبل، هتبقى ويل ايه؟ ويل ارايف. جميل. اربط معايا كده. تعالى الناحية التانية. يلا بينا. بسم الله. الكلمات الدالة على زمن المضارع البسيط. يا مستر ايه هي الكلمات الدالة؟ ظروف التكرار. امتى؟ قبل الفعل الاساسي بعد فيرب تو بي. قبل الفعل الاساسي بعد فيرب تو بي، اللي هم دول اهمهم. يعني ايه هم يا مستر؟ always, usually, normally, often, sometimes, seldom, rarely, never, occasionally, hardly ever, frequently, scarcely. معنيهم مكتوبة عندك يا نجم. خد بالك من الحتة ديت. شي مالها؟ أنا قلت هنا arrives فعل أساسي، ظرف التكرار جه قبل منه اللي هي كلمة always، فبتيجي قبل الفعل أو ممكن تيجي بعد verb to be زي دي. he is always on time for meetings. هنا جاية بعد verb to be. وخد بالك يا صديقي عشان جاي ده احد التعبيرات اللي بتدل برضو على المضارع البسيط، بس دي بتيجي يا اما في بداية او نهاية الجملة. now and again دلوقتي وبعدين. daily يوميا. annually سنويا. every day او every day اسف كل يوم طبعا. as usual كالعادة. several times مرات عديدة. on ومعاها يوم جمع، مش شرط تكون Fridays. on ومعاها يوم جمع. في الصيف and summer لو حاجة بتحصل في الصيف بشكل طبيعي. ماشي. once a day مرة يوميا، وما اقصدش once، ده انا اقصد once a day, once a week, once a month, once a year، اللي هي التعبيرات اللي بتدل على التكرار دي. زي كلمة sometimes مثلا. sometimes احيانا he stays up late to finish his work، او ممكن اجيبها في الاخر يا مستر عادي معايا. فانا عندي بعض التعبيرات اللي بتيجي في اول او في اخر الجملة. جميل جميل. خش يابا على الجزئية اللي وراها ألا وهي لا إله إلا الله. إيه اللي حصل؟ تعالى. مهمة قوي دي، مهمة قوي دي، مهمة قوي دي. قال لي إيه؟ قال لي خد بالك لو الجملة بدأت بنيفر أو rarely أو seldom، شكل الجملة بيبقى غريب كده. إزاي؟ الجملة بيبقى شكلها زي السؤال. يعني ايه؟ يعني بخلي الفعل المساعد قبل الفاعل. ازاي؟ بص كده. بص اقول لك انا بالمثال يتضح الكلام. بدأت الجملة بنيفر. never not fast food as he prefers home cooked meals. ماشي. never he eats. لا. ايه؟ قال لك بص never و rarely seldom اللي انا كتبتهم دول يجي بعد منهم الفعل المساعد الاول حسب زمان الجملة، وبعدين الفاعل، وبعدين ايه؟ الفاعل، وبعدين الفعل.
يعني ايه؟ يعني لازم ابدا بعد نيفر بدو او داز حسب الفاعل. فهي ايتس دي مش نافعه. حلو. وهي داز ايت دي مش نافعه، يا اما داز يا اما داز. ماشي. داز هي ايت ولا داز هي ايتس؟ بالعقل ينفع داز يجي معاها فعل مضاف له اس؟ قلنا لا، يا مستر هتبقى داز هي ايت. مهمه جدا جدا جدا. خد بالك كمان يا صديقي من هاف، فيرب تو هاف. ماله فيرب تو هاف يا مستر؟ قال لك يا حبيبي فيرب تو هاف لما بيجي في المضارع البسيط بيبقى فعل اساسي، بس هو ليه شكلين، هاف وايه وهاز، بمعنى يمتلك. هاف مع الجمع، هاز مع المفرد. لما اجي فيه بقول دونت هاف او دازنت هاف، دونت هاف او دازنت هاف. وخد بالك يا صديقي من صيغه السؤال. صيغه السؤال ببدا يا اما بدو يا اما بداز. دو مع الجمع، داز مع المفرد، وبيجي معاهم الفعل في المصدر بدون اي اضافات زي دي. هي ايه؟ هاز enough money. طب لو عايز انفيها هقول هي ايه؟ doesn't have. doesn't have ناس كتير بتقع فيها، مش ما اسمهاش haven't، ما اسمهاش hasn't. haven't و hasn't ده مضارع تام، دخلنا في سكه ثانيه. طب بيقول لك هنا does he have، ما تساليش بهاف. لو سالنا بهاف دخلناه في المضارع التام، سكه ثانيه غير المضارع الايه؟ البسيط. طب صيغه النفي في المضارع البسيط يا مستر الطبيعي بتاعها يا صديقي ان هي بتبقى يا اما بدونت يا اما بدازنت، بعد منها الفعل في المصدر بدون اي اضافات. بس خد بالك انا ممكن انفي بايه؟ ممكن انفي بنيفر يا مستر، بس بشرط نيفر بيجي بعدها الفعل بحالته. يعني ايه؟ يعني لو الفاعل جمع الفعل يبقى في المصدر بدون اي اضافات، لو الفاعل مفرد يجي الفعل مضاف له اس اي اس اي اي اس. الكلام ده انت عارفه من تانية اعدادي بس بفكرك بيه. المثال I don't go، don't والمصدر اهي. طب هي doesn't go برضه الفعل فين؟ في المصدر. طب افرض انا نفيت بنيفر، قال لك مع الجمع اللي هي I نيفر يجي بعديها المصدر I never go. طب لو جبنا لو جبنا مفرد اللي هي never، خد بالك الفعل هنا مضاف له اي اس. he never goes، لان نيفر ما بتغيرش في شكل الايه؟ الفعل يا صديقي. حلو. اثبات تمام، استخدامات تمام، نفي تمام. تعالى يا سيدي نخش على حاجه ثانيه الا وهي صيغه verb to be في المضارع البسيط. انا ممكن استخدم verb to be في المضارع، قال لك بس هيبقى am is are. بعد منه يا مستر هيبقى يا اما صفه يا اما اسم يا اما حرف جر. طب لو حبيت انفيه هقول ايه؟ am not او isn't او aren't. زي ركز كده، he isn't at ادي حرف جر، he isn't happy ادي صفه، وصلك. يعني فيرب تو بي يا مستر في الازمنه البسيطه من الاخر كده لازم يجي بعد منه صفه او اسم او حرف جر بالظبط كده، سواء في الماضي البسيط او في المضارع البسيط. في المضارع البسيط صيغه السؤال يا مستر ممكن اسال بدو او داز، هيبقى معناهم هل. هيبقى معناهم ايه؟ هل. ودو هيجي معاها الجمع الاي والوي واليو والذي. داز يجي بعديها المفرد الهي والشي والات، بعد منهم الفعل في المصدر بدون اي اضافات. طيب زي do you visit، do visit. ولما اجي اجاوب yes I do no I don't. طب يا مستر لو عايز اسال مع المفرد عادي هسال بايه؟ بداز. طالما مفرد هسال بايه؟ داز. ادي داز شي والفعل فين؟ في المصدر بدون اي اضافات. لما اجي اجاوب yes she does no she doesn't. خد بالك من دي. ام از ار اهي جايه اهي، ام ويز وار جايه والله. ادي ام ادي از ادي ار. ايوه يجي بعد منهم الفعل طبعا، ام مع الاي، از مع المفرد، ار مع الجمع. امتى؟ صفه او حرف جر او اسم. زي اما اقول لك مثلا از محمد صلاح a good player، هل محمد صلاح لاعب جيد؟ انا سالت باز صح؟ الفعل هنا في فعل؟ لا، ده جاب لي a good player صفه، a good صفه. are they at home، هل هم في البيت؟ are هنا جه معاها ايه؟ جه معاها حرف جر يا مستر. وخد بالك من الملحوظه دي، لما اجي اسال عن الفاعل ممكن استخدم هو او which او what، بس يجي بعد منهم الفاعل المساعد الاصلي مباشره زي do او does. لما اجي اسال باداه استفهام عادي، خد بالك لما اجي اقول لك هنا بص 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 بص، ما بستخدمش ده او داز. خد بالك بالله عليك، هو ايه؟ comes يا مستر. فين دو او داز؟ مفيش، ما انا بسال عن الفاعل، بسال عن الايه؟ الفاعل، فما بجيبش فعل مساعد اصلا. فقلت who comes to the office early every day. واحد يجي يقول لي طب انت حطيت اس هنا ليه؟ معايا؟ لان هنا بتعامل معاها ايه؟ معامله المفرد. زي ايه؟ which machine اي آلة not efficiently in the factory. اي آلة
عايز اقول ان هي تعمل بكفاءه في المصنع. يا مستر هقول does it work اذا كان انا بسال عن ايه؟ عن غير عاقل. اقول الفاعل ازاي؟ طب اقول does works؟ ما تنفعش. ايه does works ديت؟ ما ينفعش. طب work ولا works؟ خد بالك ادي اداه الاستفهام، انا بسال عن الفعل، يجي بعد منها الفعل بلس اس على طول طالما في المضارع، فالحل عندي هيبقى ايه؟ هيبقى works. التفاصيل الصغيره ديت مهمه جدا لطالب ثانويه عامه يا صديقي. خش معايا على الجزئيه الثانيه، ودي برضو جزئيه لا تقل اهميه عن اللي قبلها. ايه هي؟ يا مستر انا عندي الافعال اللي انا لسه قايلها لك من شويه، الافعال اللي ما بيتضافلهاش اي ان جي، في الحاله دي بجيبها في المضارع البسيط. ما ينفعش تيجي في زمن المضارع المستمر، زي believe، زي forget، زي hate، like، prefer، want، no، لسه قايلهم لك انا من شويه. يعني ركز كده في الجمله دي، she prefers reading books to watching TV. جبت الفعل هنا فين؟ في المضارع البسيط يا مستر، مفيش اي مشاكل. ايه بقى دي يا مستر العادات في المضارع؟ لو خدت بالك انا قلتها لك بس هقولها لك تاني عشان انت صاحبي. انا لو بدات بفاعل عاقل وعايز اعبر ان العاده دي بتحصل دلوقتي، بيعملها دلوقتي، بجيب قبل منه am، is، are، become او becomes حسب الفاعل، get او gets حسب الفاعل، بعديها used to الفعل مضاف اليه ing او noun. يعني انا دلوقتي معتاد على السهر، هقول لك I am used to staying up late، افضل سهران لوقت متاخر. مصطفى is used to eating fast food. وصلك؟ وصلك. هنا لما عاوز انفيها او اسف لما عاوز اجيب بديل ليها نفس البدائل اللي فاتت، اللي هي لو بدات بفاعل عاقل am او is او are in the habit ايه؟ خد بالك من in the habit of. in يبقى of والفعل مضاف له ing او اسم. طب يا مستر لو جبت ملكيه، لو جبت بدل ان ديت جبت هنا حاجه ملكيه، تعال نقولها لك اهي تحت بعضهم. لو جيت بدات بفعل am is are in the habit of ing. طب لو جبت اي حاجه بتعبر عن الملكيه مع habit يجي بعد منها to المصدر. يعني المثال بيقول مصطفى is in the habit of والفعل مضاف له ing. ماشي. طب هنا it's مصطفى's habit، دي ايه؟ دي اس الملكيه. اس الايه؟ الملكيه. فرحت جايب بعد habit to الايه؟ والمصدر. خد بالك بين الفروق ديت يا صاحبي، ركز في اللي جايه ديت الله يبارك لك، احنا لسه قايلينهم دلوقتي. no longer يجي بعد منها فاعل مضارع. فعل ايه؟ مضارع يا مستر. ازاي؟ يعني لو جمع الفعل هيجي لي في المصدر بدون اي اضافات، لو مفرد هيجي الفعل مضاف له اس او اي اس او اي اس. ماشي. ده مع نو لونجر. نو لونجر معناها لم يعد. طب لو عايز اقول اني مور او اني لونجر بنفي بدونت او بدازنت. دونت مع الجمع، دازنت مع المفرد، يجي معاهم فعل في المصدر بدون اي اضافات، وفي اخر الجمله تلاقي اني مور او اني لونجر. زي دي شي مفرد ولا جمع؟ مفرد، معاها ايه؟ نو لونجر. الفعل اللي بعدها جه فين؟ مضاف له اس. طب انا عايز اقول اني مور او اني لونجر، نفس الجمله مش هغير حاجه، بس انا هقول دونت او دازنت. وبما ان الفعل شي قلت دازنت تجيب معاها الفعل فين؟ في المصدر. وخد بالك الجملتين دول مساويين لبعض في المعنى بالظبط. هي لم تعد تلعب تنس، هو او هي لا تلعب تنس بعد الان. طب تمام يا مستر، نخش على اللي بعديه. خلاص هي اخر جزئيه اصلا. ايه هي؟ المبني للمجهول. ماله يا مستر المبني للمجهول؟ عادي مفيش اي مشكله، انا قلت اصلا لو خدت بالك. ايه؟ بنبدأ بالمفعول وبعد المفعول am is are. يا مستر ده في الماضي كان was او were. ايوه احنا هنا بنتكلم في المضارع. المبني للمجهول في المضارع البسيط يا صديقي بيبقى am is are والفعل في الباست participle او الفعل في التصريف التالت. زي دي بقول لك هنا the museum المتحف. ينفع المتحف يزور ولا يزار؟ يزار. فقلت is والتصريف الايه؟ التالت. بس لازم اقرا الجمله للاخر عشان اتاكد. انا قلت هنا every day كل يوم، في مضارع بسيط. اللي بعدها he is praised. أنا إيه يعني praise؟ praise يعني يمدح. هو يمدح ليه؟ for his kindness. محمد صلاح لو تفتكر درس reading he is praised for his kindness and generosity towards others. هو بيمدح بسبب عطفه وكرمه تجاه الآخرين. خد ديت كمان يا صديقي، بيقولك lions الأسود are tracked بيتم تعقبهم in the wild to protect them أو to protect them from poachers. كده صديقي خلصنا مراجعة سريعة كده على grammar unit 1 و unit 2 past simple past continuous و present simple. تعالى يلا بينا نخش على حل أهم الأسئلة سواء vocab أو
جرام. رجعت لك بقى تاني يا صديقي بالاسئله، يلا بينا. رجعت الكلمات انت من الشيت، الدنيا تمام، يلا. السؤال الاول بيقول Not is the synonym of impact. عايز مرادف كلمة impact. قال لك impact يا صديقي مرادفها effect، ومرادفها مش influential، لا هي influence. دي غلطة مطبعية بسيطة. influence. اللي بعده encourage and depress are not. encourage و depress. ده encourage يعني يشجع، depress يعني اكتئاب. طيب دول ايه يا مستر؟ قال لي يا مستر دول antonyms، مضادات، وكلمة opposites يعني مضادات برضو. اللي بعده confidence is the key to success. مضاد كلمة success انا عايز إجابة واحدة. مضاد success النجاح كلمة failure. اللي بعده بيقول لي I would go to Indonesia to find not more about the orangutans there. find ايه يا مستر؟ قال لك find out يعني يكتشف. رقم 5 we not boat up the river to the orangutan center. هتبقى ايه؟ took a boat لان هي اسمها take a boat يعني ياخذ رحله بالقارب. 6 I was so not that I slept through the second half of the film. انا كنت ناقص جدا لدرجه ان انا نمت خلال النصف الثاني من الفيلم. انا كنت اشعر بالملل. هتبقى bored. اللي بعده 7 بيقول لك we went on a boat trip. I was not out of the boat to touch the fish. أنا كنت بميل من القارب عشان ألمس السمك، فهتبقى leaning out. Working at home was making her feel increasingly نقط. الشغل في البيت يخليها تشعر نقط بشكل متزايد، تشعر ان هي isolated منعزلة عن العالم. السؤال اللي بعده رقم 9 it took 2 days نقط to the center. الموضوع خد مني يومين نقط اوصل السنتر. اخد مني يومين ايه؟ قال لك take لما يجي بعد منها وقت يا صديقي نقول بعد منها to والمصدر اوتوماتيك تبقى to get. اللي بعده when we arrived لما وصلنا the guide not us to the people working there. الجايد او المرشد السياحي قدمنا للناس. introduced جميل. introduce مفعول to يعني يقدم ناس الى ناس او اشخاص الى اشخاص. 11 it was not rice and vegetables but they were very spicy. ان الطبق الرئيسي كان رز و vegetables او خضروات لكن كان حار للغايه. ف it was mainly يعني بشكل رئيسي. السؤال اللي بعده يقول لك we had breakfast تناولنا الغداء او الفطار اسف and then ثم not into the forest دخلنا جوه الغابه، تجولنا في الغابه اللي هي كلمه مش تركد دي يخدع، تركد دي يعني يمشي وراء، ترك يعني شاحنه، هتبقى تركد letter A. 13 نقط at the end of the first week في بدايه الاسبوع الاول a spider bit me عنكبوت قرصني while I was sleeping بينما كنت نائما. طبعا الحل هيبقى unfortunately او لسوء الحظ. 14 the nearest hospital was 200 kilometers نقط. أقرب مستشفى كانت على بعد 200 كيلو اللي هي كلمة away. اللي بعده I stayed there for a week all نقط and then went back to the center. أنا قعدت هناك for a week all نقط. قعدت أسبوع all إيه؟ all alone يعني بمفردي يعني معيش حد. بعد كده رجعت السنتر تاني. السؤال اللي بعد منه the cook didn't clean the fish. الطباخ او الشيف ما غسلش او ما نظفش السمك. عايز اقول بشكل مناسب and everybody was sick. كل الناس كانت مريضة. يعني ايه بشكل مناسب؟ ناس كتير بتتلخبط ما بين probably و properly يعني ربما، properly يعني بشكل مناسب، فالحل هيبقى properly. طبعا يا اولاد نسيت ابلغكم ان المراجعة ديت مقدمة من كتاب جاينتس اللي هو كتاب العمالقة. سؤال وراه رقم 17 we got up at about 6 every morning as that is when the sun نقط. نحن استيقظنا حوالي الساعة 6 أو كل يوم الصبح استيقظنا كل يوم الصبح الساعة 6 as that is when the sun نقط. وده الوقت اللي الشمس مالها ايه؟ اكيد ما بتسيتس يعني تغرب، لا. سيتس يعني تجلس، لا. raises ولا rises؟ لا. يشرق او يرتفع يعني rises يعني يزود. المهم I love Indian food بحب الطعام الهندي so hot حار جدا and spicy بيبقى حراق. سؤال رقم 19 a spider bit me while I was sleeping and my arm swelled. دراعي ماله؟ swelled up تورم يا مستر. رقم 20 we observed wild animals. احنا لاحظنا الحيوانات البرية. نقط notes خدنا ملاحظات يعني make notes لكن جايه لي في الماضي اللي هي made notes. 21 did you feed them؟ هل انت اكلتهم؟ no they are not
animals no pets. دي حيوانات نقط، مش حيوانات أليفة، حيوانات wild، حيوانات برية. رقم 22 pollution can have disastrous effects on the delicately balanced نقط. يعني ايه disastrous؟ يعني مدمر، تأثير مدمر على عايز اقول لك النظام البيئي المتوازن اللي هي ايه؟ ايكو سيستم. جميل؟ ما ينفعش اقول سيستم ولا كلتشر ولا ايكو توريزم، مساحه بيئيه. مين؟ 23 we must be careful not to do. يعني لازم نكون حريصين الا، خد بالك من not to دي عشان بتيجي كتير معناها الا نفعل anything that might not the economic recovery. الا نفعل اي شيء ممكن نقط التعافي الاقتصادي او الانتعاش الاقتصادي. عايز اقول يهدد. يعني ايه يهدد؟ endanger. جميل؟ هي endanger مش بتيجي مع الحيوانات بس، ده فعل بمعنى يهدد. خد بالك لو جيت فيها اخرها ايدي بقت صفه بمعنى مهدد، ومش لازم يكون بالانقراض، هو مهدد بالخطر، خطر الانقراض او خطر اي شيء اخر. جميل؟ رقم 24 I only have not knowledge of Spanish. انا عندي معرفه محدوده صغيره قد كده صغنططه، اللي هي ايه؟ limited. جميل؟ كلمه limit اسم بمعنى حد، اللي هي يا جماعه حدود. السؤال رقم 25 this decision will have a disastrous note on foreign policy. بيقول لك القرار ده هيكون لديه نقط مدمر على السياسه الاجنبيه او السياسه الخارجيه. هيكون لديه ايه؟ impact. اوعى تقول affect فعل بمعنى يؤثر، ما ينفعش يجي بعد منه حرف الجر on، انما impact وإفكت يجي بعد منها حرف الجر اون عادي جدا، مفيش مشاكل. 26 نقط شور. انا بقول لك ميك على طول، انا مش هقرا الجمله لان هو phrasal verb بمعنى يتاكد. السؤال اللي بعد منه 27 I not over to pick up the letter. يقول لك انا نقط علشان التقط او اخد الليتر الخطاب دوت. طبعا هي leaned، ميلت كده، تديني كده عشان اخد الايه؟ الليتر. طبعا بيت يعني يقرص، respected يعني يحترم، conserved يعني يحافظ على. اللي بعد 28 clay is a very elastic نقط. بيقول لك ان الصلصال دوت والله ماده لينه كده. طيب ما هي اكيد ماده يا مستر فاتن، ماتيريال. طيب يعني ايه ماتر؟ ماتر يعني ماده، بس مش ماده خام، ماده عاديه. طب اللي هي زي ايه؟ انت عندك مثلا حاجه زي الدارك ماتر. الدارك ماتر ديت اللي هي الماده المظلمه اللي موجوده في الفضاء. حلو، لحد دلوقتي مش عارفين دي بتاعت ايه. عندك حاجه اسمها الانتي ماتر. انتي ماتر اللي هي الماده المضاده. يبقى دور عليها على اليوتيوب هتلاقي حاجات كتير عنها. طب يعني ايه مارشال؟ مارشال يعني حربي، حاجه مختصه بالايه؟ بالحروب والكلام ده. طبعا ماري يعني ايه؟ يتجوز. يا رب اتجوز. 29 We are not doing enough to protect the knot from pollution. ما بنعملش كفايه عشان نحمي النقط من التلوث. هنحمي ايه؟ هنحمي الانفايرمنت او البيئه. طبعا environmental دي صفه، ناتشورال برضه صفه، دي معناها بيئي، دي معناها طبيعي، نورمالي يعني عادي. اللي بعده 30 the exception او العرض is a not opportunity، فرصه نقط to see her later work، عشان تشوف. خلي بالك كلمة later ديت بمعنى أواخر أعمالها، وكلمة work هنا ممكن تيجي بمعنى عمل أو ممكن تيجي بمعنى عمل فني، بس عمل فني لازم يكون جمع، تكون works. you mustn't miss it. اوعى تفوت الكلام دوت. يبقى فرصة إيه؟ فرصة نادرة. طب insane مجنونة؟ لأ. unique فرصة فريدة أو نادرة. unsustainable غير مستدامة. boring يعني مملة. طب اللي بعده بيقول لك all plants كل النباتات here هنا are not they don't exist anywhere else، مش موجودة في أي مكان تاني. يبقى النباتات دي مالها؟ أكيد مش مهمة؟ لأ. sustainable مستدامة برضو لأ. useful مش أفضل حاجة، هي أفضل حاجة تبقى unique أو فريدة من نوعها. 32 you can walk to town from here، تقدر تمشي البلدة من هنا. but it's a bit of a نقط، ولكن هو يعني شكل من أشكال النقط. الإيه؟ التريك، ان هو يمشي او يترجل بمعنى ادق. كلمه تراك ممكن تيجي فعل بمعنى يتبع او يتتبع بمعنى اصح، او ممكن تيجي بمعنى التراك اللي هو اللي حوالين الملعب. تريك يعني يخدع، تراك يعني شاحنه. 33 the nationalists are very keen to not their costumes and languages. هقول لك على حاجه صغيره مهمه جدا. انت عندك كلمه كين ديت بتيجي بمعنى مهتم، يجي بعد منها to او on. لو كين اون يجي بعد منها جيرند او فعل مضاف له اي ان جي. لو كين تو يجي بعد منها مصدر على طول. طيب هو بيقول لك ايه؟ ان الناشوناليستس مهتمين جدا بالكاستمز. دي مش كاستمز ازياء، دي عادات يا معلم.
معايا؟ واللانجوج يعني طبعا لغه، فالناس ديت اكيد مهتمه بايه؟ بالحفاظ على تراثها عاداتها ولغتها، هتبقى كونزيرف. فشاورون يفسد، دامج يتلف، ديستروي يعني يدمر. 34 بيقول لك energy not reduces your fuel bills and helps the environment. والله نقط الطاقه بيقلل فواتير الوقود بتاعتك وبيساعد البيئه. ايه دي؟ الحفاظ على الطاقه كونزيرف ولا كونزرفيشن؟ هنا ما ينفعش اقول كونزيرف لان ده فعل وبعد منه فعل، ما ينفعش اقول فعلين ورا بعض، لازم اقول انرجي كونزرفيشن وديت فريس على بعضها معناها الحفاظ على الطاقه. 35 laws not to stop companies exploiting their employees. يقول لك والله قوانين النقط او قوانين نقط لكي تمنع الشركات من ايه؟ من استغلال الناس اللي شغاله عندهم او الموظفين. طيب هتبقى ايه؟ توجد، اللي هي كلمه exist. جميل جميل. 35 سؤال يا صديقي على كلمات يونت 1. تعال نخش على كلمات يونت 2. رجعت لك يا صديقي بكلمات يونت 2، يلا بينا نحل عليهم. السؤال رقم 1 بيقول لك I know this man for his bravery and strong will. انا نقط الراجل دوت عشان شجاعته will هنا بمعنى ايه صح؟ will هنا بمعنى اراده. خلي بالك ممكن تيجي بمعنى سفو وممكن تيجي بمعنى اراده. يبقى هو انا معجب بيه عشان شجاعته وارادته القويه. انا عايز هنا two answers، اجابتين. يبقى انا معجب بالراجل دوت admire، ماشي. انا بمدح الراجل دوت praise، جميل. ما ينفعش اجمعه، ما ينفعش اتبرع بيه ولا اضغط عليه. 2 he helped the project with not money. هو تمنى ان المشروع نقط فلوس. يعمل ايه؟ هي ماني معروف ان هي بيجي معاها earn money، عارفينها. وايه تاني؟ make money شغاله معانا، مفيش اي مشكله. رقم 3 اجابه واحده بقى يا صديقي. not exercise as a part of my daily routine. نقط التدريب جزء من روتيني اليومي. هتبقى ايه؟ طبعا انت هتقول لي يا مستر do، بس انا ما ينفعش ابدا الجمله بفعل في المصدر، هتبقى جمله امريه. انا عايز اقول هنا doing exercise، القيام بالايه؟ بالتمرينات او التدريب جزء من حياتي اليوميه. May promised me to not her best in her next exam. May وعدتني ان هي نقط اقصى ما لديها في الامتحانات اللي جايه. جميل. تبذل اقصى ما لديها دي اسمها ايه؟ do her best. طبعا ما ينفعش اقول does لان to هنا هيجي بعدها الفعل في المصدر. ها 5 the charity will go under unless a donor can be found soon. يقول لك التشاريتي او الجمعيه الخيريه هتنهار لو لم نقط متبرع يقدر او متبرع يوجد قريبا. ماشي. cheap generous miserable mean. cheap يعني رخيص، مفيش متبرع رخيص ولا متبرع. هقول miserable بائس ليه؟ mean يعني بخيل او ممكن تيجي بمعنى لئيم، هتبقى طبعا generous متبرع كريم. السؤال اللي بعد منه blood donors have their blood not checked. الحته ديت قاعده اصلا في يونت 6 في ثالثه ثانوي وشرحناها في فيديو الشرح، ابقى بص عليه. بس خد بالك بقى، هو البلد ايه؟ بلد بريشر يا مستر، هيفحصوا ايه؟ اكيد ضغط الدم. وصلك؟ جميل. السؤال اللي بعد منه being a famous lawyer is my son's greatest not. ان يكون محامي مشهور جدا هو اعظم احلام ابني. مفيش يا مستر احلام، بس في حاجه شبهها اسمها ديزاير، رغبه. جميل. جارديان ديت يعني حامي او وصي. تشيك يفحص، وترانسبلانت يعني ينقل عضو من اعضاء الجسد بالمناسبه. Our English teacher is usually known for his good manners and modesty. ايه مدرس الانجليزي بتاعنا بيقول لك good manners، اخلاقه حلوه، راجل محترم. هتبقى praised يعني يمدح. اللي بعده that man had his kidney اللي هي الكليه. يقول لك هذا الرجل الكدني بتاعته او الكليه بتاعته not in his brother. المفروض ان هي زرعت في ايه؟ في اخوه، فهتبقى ايه؟ transplanted. لسه قايلها لك فوق من شويه ان هي بتيجي بمعنى يزرع عضو او ينقل عضو من اعضاء الجسد. 10 they made a plan that will help them and their children in the future. هم عملوا خطه نقط هتساعدهم وتساعد اولادهم في المستقبل. في المستقبل يبقى خطه long term طويله المدى. 11 محمد صلاح نقط money to his hometown to build a new school. محمد صلاح نقط فلوس لمسقط رأسه لكي يبني مدرسة جديدة. عمل ايه؟ donated يا مستر، تبرع. جميل جدا. 12 many young people think that money and power give them نقط، اكيد give them prestige. الفلوس والقوة بتديهم هيبة. السؤال رقم 13 بيقول I'm not by محمد صلاح as he has a great character. انا نقط بمحمد صلاح، معجب بيه جدا يا مستر.
admire لا ما ينفعش، انا قلت I am مش I admire، انا ما عنديش admire اصلا. inspired يعني يلهم. interested I'm interested ما يجيش معاها by interested in. امال ايه؟ I am fond، ما هي fond تنفع مغرم بس هي fond of يا مستر. امال ايه؟ هتبقى inspired، انا الهم بواسطه محمد صلاح عشان هو great character شخصيه عظيمه. 14 life isn't always so not with either of lazy or careless people. الحياه ليست دائما نقط جدا مع سواء الناس الكسالى او الناس المهمله. الحياه مش كريمه، هتديله بس بعد كده تديله على قفاه، فهتبقى generous طبعا، مش كريمه معاهم دايما. رقم 15 we stopped at the top of the mountain. توقفنا على قمه الجبل to نقط the view. عشان ايه؟ to look لا admire the view. يا مستر طب ليه مش look؟ هي look معناها ينظر، فلو هقول look هنا هقول look at ينظر للايه؟ للمنظر الطبيعي استمتع بيه. طب want يريد، اكيد مش هاريد ولا think اعتقد المنظر الطبيعي. لو هقول think يا عم اقول think of يفكر في المنظر الطبيعي ماشي. فهي هنا في افعال تنفع بس مع حرف جر تاني. رقم 16 ليلى is a biologist and نقط of Lion Guardians and a conservation project in Kenya. ليلى دي ايه؟ biologist وايه تاني؟ ما تقوليش فاونديشن، فاونديشن يعني مؤسسه. فاوندد يا مستر في حاجه اسمها فاوندد، مش هي المفروض فايند؟ لا، فايند ده فعل بمعنى يجد، الماضي منه كلمه فاوند. اما كلمه فاوند فعل بمعنى ايه؟ يؤسس. الاسم منها كلمه فاوندر يعني مؤسس، اللي هي الدكتوره ليلى هزاع مؤسسه منظمه حماة الاسود. اللي بعده when she grew up لما كبرت she would find نقط how to save lions in other countries. she would find ايه؟ هي find out، هي هتكتشف ازاي تحمي الاسود في دول تانية. when did ليلى become not in lions؟ هي ليلى متى اصبحت نقط ايه؟ in. هتيجي تقول لي فند، قلت لك فند بيجي معاها of. worried هتلاقي معاها about. keen بيجي معاها on او to، فهتبقى ايه؟ interested in. السؤال رقم 19 بيقول why are lions disappearing so quickly؟ ليه الأسود بتختفي بسرعة؟ قال لك there are not reasons، يوجد أسباب نقط. خد بالك إن كلمة أسباب دي اسم جمع. حلو، تيجي تقول لي a lot هقول لك لا، هي اسمها a lot of ما تنفعش. طب هقول any بتيجي في الجملة ما تنفعش. طب much يا مستر بيجي بعد منها اسم مفرد لا يعد uncountable noun، فالحل عندي هيبقى إيه؟ several، وseveral كلمة معناها عديدة. اللي بعده يقول لي she lived with the Maasai for a year. عاشت مع قبائل الماساي لمدة عام. and listened to their نقط about lions. واستمعت إلى نقط الخاصة بيهم تجاه الأسود. جميل جدا. قال لك ينفع أقول ريفيوز مقالات نقدية؟ لا. فيورز مشاهدين؟ لا. انسبكتورز وجهات نظرهم؟ لا. فتبقى مستر كلمة فيوز وجهة نظر، دي جمع كلمة فيو اللي هي وجهة نظر. اللي بعده remember تذكر these young men already have the نقط. رجالة الشباب دولت لديهم النقط needed to track lines اللي بيحتاجوها ليه؟ تتبع الأسود and the wild في البرية. طبعا يا مستر كلمة skulls اللي هي التربية دي معناها جماجم، جمع جمجمة. skillful ماهر. طب كلمة skilled، ما skilled برضه يا مستر معناها ماهر. طب امال ايه الحل بقى؟ قال لك skills لديهم المهارات. خد بالك ان ذا ديت لازم يجي بعد منها ايه؟ يجي بعد منها اسم او noun، فالحل عندي هيبقى skills. رقم 22 the organization المنظمة gives them a job، ادتهم وظيفة and teaches them not and write، وعلمتهم. خد بالك ان الفعل teach ده لما يجي بعد منه object او مفعول لازم يجي بعد منه حاجة من الاثنين، يا اما يجي بعد منه to plus الانفينيتيف، يا اما يجي بعد منه how to plus الانفينيتيف. جميل جميل. فالحل عندي ما ينفعش اقول read ولا ينفع اقول reading ولا reads، الحل هيبقى to read. سؤال رقم 23 بيقول how not is the program. خد بالك ان كلمة how او حرف أداة الاستفهام how ما ينفعش يجي بعد منها ولا اسم ولا ينفع بيجي بعد منها اللهم صل على سيدنا محمد فاعل. امال يجي بعد منها ايه؟ قال لك how. فاكر انت لما كنت اقول لك how long مثلا او how old يا سيدي؟ هي old اصلا عباره عن adjective يا مستر، صفه بمعنى كبير السن، انما how old على بعضها
معناها كامل عمر، خدتها سيادتك في تانية اعدادي دي بفكرك فيها. بيقول لك how not is the program، كم مقدار نجاح البرنامج. how successful يا مستر successful مش نجاح، successful يعني ناجح، دي صفة. لك ايوه، ما هي اداة الاستفهام how لازم يجي بعد منها adjective في الحالة دي يعني. 24 مصاي من رجال قبائل المصاي now have jobs، دلوقتي لديهم وظائف. كوما، الكوما دي معناها and. ايوه فاكر انت بدل ما اقول لك احمد اند محمد اند حسين اند محمدين، كنا نشيل الاندات دي ونحط كوما ونسيب اخر and. زي الفل. تعالى a not income and a sense of purpose. يعني ايه income؟ يعني دخل يا مستر، يعني لديهم دخل منتظم، فهتبقى ايه؟ regular. طب ليه ما قلتش regularly بانتظام؟ قال لي يا مستر انا يعني بالعقل كده انا لقيت هنا ده اسم، والاسم هيجي قبل منه صفه يا مستر. جميل جدا، ما ينفعش يجي قبل منه ظرف، لان الظرف بيصف الفعل ما بيصفش الاسم. اللي بعده I can't believe that someone of his not can read such trash. انا لا استطيع ان اصدق ان شخصا of his يعني يمتلك او لديه النقط can read such trash، يمكن ان يقرأ مثل هذه الترهات. هي تراش معناها قمامة إلى حد ما، لكن أحيانا بتقال يعني الكلمة دي بتتقال لما أكون عايز أقول إن ده هراء اللي أنت بتقوله ده. طيب شخص لديه إيه يا حبيب قلبي؟ سمارت أوف هيز سمارت. خد بالك كده، ارجع بالذاكرة لحد وأنت صغنن كتمنص كده في أولى إعدادي. my his her our your their its، كل صفات الملكية كان يجي بعد منها إيه؟ كان لازم يجي بعد منها noun يا مستر، اسم. طب smart noun قال لك لا، دي صفة. intelligent صفة. intelligently ظرف، هتبقى intelligence ذكاء. أنا لا أستطيع أن أصدق أن شخصا في مثل ذكائه يقرأ تلك الترهات. 26 the fire in her speech not everyone. هي the fire هنا يعني إيه؟ النار اللي في حديثه أو حديثها؟ لا، هو يقصد الحماسة. الحماسة اللي في حديث السيدة اللي بتتكلم not everyone. ألهمت الجميع يا جماعة. inspired produced لا، disabled معاق لا، scored سجلت برضو لا. 27 بيقول man is still far more not than the cleverest robot. البشر أو الإنسان ما زال نقط بكثير من أذكى روبوت. ما زال ذكي. خد بالك من ذان، مالها ذان دي؟ مستر ذان دي بتاعت صيغة المقارنة، أنا فاكرها، والمقارنة بتيجي مع الصفات. حصل، ركز معايا بقى. importance لا مع الصفة. intelligence ذكاء لا. طب intelligently ظرف لا. الحل عندي هيبقى ايه يا شباب؟ هيبقى كلمة intelligent. اللي بعده she felt an overwhelming نقط to tell someone about what had happened. يعني ايه overwhelming؟ يعني غامر. معايا؟ عارف انت لما الحاجة تبقى كتير جدا لدرجة ان هي تغمرك؟ سعادة غامرة. المهم بيقول لك هي حست بنقط غامرة بتخبر شخص ما عما حدث. حست بإيه؟ برستيج، هيبة غامرة؟ لا. found يؤسس أو وجد؟ لا. disabled معاقة؟ قال لك لا والله. desire شعرت برغبة غامرة أو شديدة عشان تقول لشخص ما إيه اللي حدث. 29 many people are honored، ناس كتير اتكرمت and نقط for their great achievements، ونقط لإنجازاتهم العظيمة. مالهم يا مستر؟ praised يمدح. خد بالك أنا الصيغة دي مبني للمجهول صح؟ ودي and، فطالما دي مجهول يبقى دي كمان مجهول. واخد بالك أنت؟ هيجي الفعل في التصريف الثالث اللي بعده. she's a long term illness. she is ولا she has؟ هي she has a long term illness. long term هنا معناها إيه؟ long term يعني طويل المدى، يعني مطول معانا، يعني بيقعد فترة طويلة جدا. المهم يا مستر ينفع أقول simple بسيط؟ لا. طب short قصير؟ لا. temporary مؤقت ولا serious شديد؟ هو المرض اللونج تيرم الطويل الممتد ده ماله يا مستر؟ قال لك ده بيبقى خطير شديد، يعني مش سهل يا مستر. زي أعزنا وأعزكم الله السكر، كانسر، مثلا ازمه اللي هي الربو، الحاجات دي بتبقى حاجات خطيره. ف long term هنا بتساوي كلمه serious. اللي بعده she not a sizable portion of her riches to children's charities. هي نقط جزء كبير، portion جزء، تساوي كلمه part. sizable يعني كبير،
هي نقط جزء كبير من riches ثرواتها للجمعيات الخيرية الخاصة بالأطفال. هي إيه؟ donated يا مستر، تبرع. أكيد دي باينة جدا. سؤال رقم 32 بيقول we discussed، احنا ناقشنا the merits of herbal tea. herbal tea اللي هو شاي الأعشاب. كلمة merits هنا معناها إيه يا مستر؟ معناها pros cons disadvantages ولا demerits؟ هي demerits مضادها لا، disadvantages مضادها لا. طب يا ترى pros ولا cons؟ قال لك cons يعني عيوب، هتبقى ايه يا صديقي؟ هتبقى كلمة pros مرادف كلمة merits، لأن merits أصلا معناها مزايا اللي بتساوي في المعنى كلمة advantages. 33 من people not the government's reforms، كثير من الناس نقط ريفورم يعني إعادة هيكلة أو إعادة تشكيل، إعادة تشكيل الحكومة. الناس بتعمل إيه؟ الناس بتدعم ده، وطالما بتدعم يبقى هتبقى كلمة support، أكيد مش بتتبرع ده ولا بتفترض ده ولا بتسجل ده. 34 her death is a grievous loss to the whole of the knot. يقول لك يا وفاتها والله خسارة فادحة لكل الايه؟ السوشيال اجتماعي لا، كومنت تعليق لا، كومن عادي او شائع لا، هتبقى كوميونتي لكل الايه؟ لكل المجتمع يا صديقي. 35 يقول ايه؟ man's not to talk makes him unlike any other animal. نقط البشر على الكلام تجعله مختلف عن اي حيوان اخر. capable مبدئيا كده capable بيجي معاه حرف الجر off، جاي هنا تو مش نافعه. enable ما بيجيش معاها حرف جر مش نافعه. طب يا ترى able بيجي معاها to وability بيجي معاها to. هي الاس ديت عباره عن اللي بص في اس دي. قال لك يا مستر دي اسم ملكيه. عرفت منين ان هي مش اختصار لاز؟ لان كل ديت هي الفاعل. انا الفعل عندي كلمه ايه؟ makes. الفعل عندي كلمه makes. خد بالك من السؤال ده مهم جدا. هو اس الملكيه هنا عايز اقول ان قدره البشر على الكلام تجعله مختلف عن باقي الحياه. قدره يعني ايه؟ قدره يعني ability يا حبيب اخوك. ما ينفعش اقول able اساسا. اللي بعده how would not people escape in an emergency. how would not او الناس النقط يهربوا في حاله طوارئ. الناس ايه؟ واضحه جدا، اكيد مش الناس الكويسه يعني، الناس الايه؟ المعاقه اللي هم disabled people. 37 بيقول يا صديقي الصدوق they not two goals early on in the game. هم نقط جونين بدري في الماتش. معايا؟ هم ايه؟ اكيد سجلوا يعني سكورد يا استاذي. اللي بعده an anonymous businesswoman donated $1 million to the نقط. امرأة أعمال غامضة غريبة ما نعرفهاش تبرعت $1,000,000 للنقط. تتبرع لإيه معلش؟ للتشاريتي طبعا أو للجمعية الخيرية. 39 much not will accrue to Egypt from the new road scheme. والله بيقول لك الكثير من النقط معايا هيمتلك هيمتلك إلى مصر أو سينتمي إلى. بالمناسبة يا accrue to ديت بتساوي كلمة belong to، معناها ينتمي إلى مصر. from the new road scheme من خطة الطريق الجديدة أو خطة الطرق الجديدة. هي الكثير من الإيه؟ destroy دمر أو يدمر يا ساتر. damages تلفيات لا، دامج يتلف برضه لا. يقول لك حاجه طرق وبتاع، فاكيد هتبقى benefit much benefit فايده كبيره جدا هتنتمي الى مصر او هتعود على مصر من خريطه الطريق الجديده. كده يا صديقي حلينا حوالي 40 سؤال يونت 1، 40 سؤال يونت 2 على الفوكاب. تعالى بينا نخش على الجرامر. كوبايه شاي، ريح وارجع لي تاني. رجعت لك تاني يا صديقي باما اسئله الجرامر بتاع يونت 1. ركز معايا، صلي على النبي. لما اجي اقول لك last summer الصيف اللي فات I not to go on holiday to Greece with my friends. انا نقط الا اذهب في اجازه الى اليونان مع اصدقائي. الكلام هنا فين؟ في الماضي البسيط يا مستر اوتوماتيكلي تبقى decided. واحد يقول لي ما نفتش ليه يا مستر بنوت بديدنت اسف. قال لك ما هي الافعال اللي بيجي وراها تو المصدر ممكن النفي بتاعي يبقى not to وبرضه الفعل فين؟ في المصدر. as رابط as I know biology I found out more about the orangutans there. وانا نقط البيولوجي او ماده الاحياء انا اكتشفت
الكثير اكتشفت الكثير عن الاورانجتنز اللي هو انسان الغاب وانا بذاكر. طب ده حدث مستمر صح؟ ايوه يا مستر صح. هتبقى was ايه؟ was studying لان الفعل I عندي. اللي بعده I booked a holiday with an ecotourism company. انا حجزت اجازه مع شركه سياحه بيئيه and not to Borneo. خد بالك انا عملت ايه؟ حجزت فين؟ في الماضي. واند ديت معناها ان انا عطفت الجمله الاولى على الجمله الثانيه، فبالتالي هتفضل في الماضي فهتبقى went. اللي بعده what not at 10 o'clock last night. خد بالك من الاسئله الخبيثه دي. انا جبت لك last night اللي هي ايه؟ هي بتعبر عن الماضي البسيط. الله عليا. تروح انت قايل لي بقى يلا يا استاذ خلاص did you do. اصبر. at 10 o'clock ده وقت محدد في الماضي صح؟ وانا قلت لك لما يجيب لي جمله فيها كلمه داله على الماضي ومعاها وقت محدد يبقى الجمله في زمن الماضي المستمر was aware وبعدين الفعل مضاف اليه ing، فبالتالي هقول were you doing. ماذا كنت تفعل ليله امس الساعه العاشره. اللي بعده when we got to Jakarta. قال لك لما وصلنا لمدينه جاكرتا we not an internal flight to Borneo. احنا نقط رحله جويه داخليه الى مدينه بورنيو. احنا ايه اللي حصل؟ ركز معايا كده، ركز معايا وما تتوهش. احنا وصلنا لجاكرتا في الماضي، فالمفروض ان احنا بعد ما وصلنا خدنا رحله جويه داخليه لمدينه بورنيو. فانت لو جيت بصيت كده هتلاقي الجمله دي بتعبر عن سرد احداث. سرد ايه يا صاحبي؟ احداث. فما ينفعش اقول was catching عشان ما تقوليش اصل انا عندي when وبعد منها ماضي بسيط فالجمله الثانيه تبقى ماضي مستمر. انت كده حافظ مش فاهم صح. انا بقول ماضي مستمر امتى؟ ماضي مستمر لما يكون حدث مستمر وحدث ثاني مستمر معاه، او حدث ايه؟ قطع. ولا في حدثين مستمرين ولا في حدث قطع حدث. فالكلام كله في الماضي البسيط فهتبقى هنا ايه؟ caught. اللي بعده my luggage الامتعه بتاعتي never arrived ما وصلتش خالص. so لذلك I not to buy new clothes. لذلك انا نقط ملابس جديده. انا ايه؟ انا اضطريت. يعني ايه؟ يعني الكلام هنا في الماضي يا حبيب قلبي واخد بالك؟ ايوه يا مستر يعني السياق في الماضي فهتبقى had. 69 while not. يا مستر while هنا مفيش بعدها فاعل. يعني المفروض يجي بعد منها verb plus ing بس بشرط اتاكد ان فاعل الجمله الثانيه هو فاعل الجمله الاولانيه. اما انا اللي وقعت الكاميرا بتاعتي وانا اللي كنت بسند على القارب عشان التقط صور، فتمام الدنيا زي الفل. هقول الفعل مضاف له ing اللي بعده on نقط. واخد بالك انت من on دي؟ يا مستر بتاعت الاحداث المفاجاه. on اللي هي كان بيجي بعد منها حدث مفاجئ، كان بيجي بعد منها verb plus ing او noun. انا ما عنديش هنا noun بس عندي ing اللي هي on hearing the bad news عند سماع الاخبار السيئه عليه fainted اغمى عليه. 71 بيقول while we were sitting on the boat واحنا قاعدين على القارب. The guide not us all about the orangutans. المرشد نقط كل شيء عن إنسان الغاب. حلو. ركز معايا كده. اقرأ الاختيارات. told ماضي بسيط. tells لا. ليه؟ ماضي مستمر ما يجيش معاه مضارع بسيط. ماشي. طب we're telling أنا قلت هنا إيه؟ الجايد المرشد اللي هو المفروض ما ينفعش we're telling. طب ينفع telling ing على طول؟ قال لك لا. الحل عندي هيبقى إيه؟ told واحنا قاعدين هو أخبرنا كل المعلومات عن الأورانجتان. 72 he used to be a slow reader but after a lot of practice now he not. بص هو مطول في الجملة ازاي؟ يقول لك used to ايه؟ be a slow reader. هو اعتاد ان يكون قارئ بطيء لكن بعد الكثير من التدريب هو الان مستر. ايوه used to هنا مثبتة حصل. طب هناك لازم يكون في عندي نفي. انا معاك. مضارع ولا ماضي؟ نفي في المضارع يا مستر. حلو. طب انا عندي في الاختيارات ايه؟ قال لك عندك didn't مش نافعه، haven't مش نافعه، يا اما doesn't يا اما isn't. بص كده على اللي بعد used to verb to ايه؟ verb to be. قلنا ان انت لو عندك used to بعدها verb to be الناحيه الثانيه يكون عندي برضه verb to ايه؟ to be، فهتبقى الحل عندي كلمه isn't. خش على اللي بعدين. السؤال رقم 73 بيقول لك a spider العنكبوت not me while I was sleeping. انا بص دي while اهي بعد منها انا كنت نايم ومستمر في النوم عنكبوت قرصني. يعني واضحه جدا ان ده حدث ايه؟ حدث قاطع يا مستر، والقاطع بيبقى ماضي بسيط. طب خد بالك معايا بقى. بايت ده مضارع يا مستر فعل في المصدر. was biting ماضي مستمر. بايتس مضارع بسيط يا مستر. الماضي من كلمه بايت هي كلمه ايه؟ bit. 74 while I was cooking وانا واقف بطبخ. my husband
زوجي not the car. واحدة بتتكلم بتقول بينما كنت أطبخ زوجي نقط السيارة. أنا ست بتقول واقفة في المطبخ وبطبخ وجوزي بيغسل العربية. هي مستمرة وهو مستمر. فالحل هيبقى عندي يا صديقي was watching. اللي بعده on seeing the fire عند رؤية النار I نقط for help. الحقونا كنت بصرخ للمساعدة. إيه في حاجة مستمرة هنا؟ أكيد لأ، هتبقى shouted أو هتقولوا shouted. والشوتد مبني للمجهول. have shouted مضارع تام. has shouted برضه مضارع تام. When I got to the club لما وصلت النادي my old friend صديقي القديم نقط for me. أنا وصلت النادي وصديقي القديم نقط علشاني. كان مستنيني، كان مستمر في انتظاري. أنا وصلت في الوقت اللي هو كان مستنيني فيه فهتبقى was waiting. 77 not my visit to the zoo نقط زيارتي إلى الحديقة بتاعت الحيوان. I saw many animals. يلا حبيبي اختار وايل عشان امسك في زمارة رقبتك. ما ينفعش وايل. لا يا مستر هي دي جملة؟ لا تصدق لا. My visit to the zoo معناها زيارتي إلى حديقة الحيوان. ده ولا ينفع وايل ولا جوست اس. طب ولا أون. ليه؟ لأن زيارتي للحديقة حدث مستمر مش مفاجئ. فالحل عندي هيبقى يا صديقي هيبقى during أثناء. خد بالك من الحتة الصغيرة دي. 78 not he was a student not كان أو هو كان تلميذا أو طالبا. he was writing short stories هو كان بيكتب قصص قصيرة. ناس كتير قوي بتيجي تتلخبط في الحتة ديت، لكن احنا قلناها لما كنا بنوضح في البروشور. خد بالك ان فيرب تو بي ممكن يجي عادي في بعد وايل على فكرة، مش أي مشكلة طالما جاي لي فعل أساسي. فأنا ما ينفعش أقول as soon as ولا after. معايا؟ دي حاجات تخص الماضي المضارع البسيط بالمناسبة. ماشي. والماضي التام ان شاء الله لما تاخده في الترم التاني. طب اون ما بيجيش بعد منها جمله، ده يجي بعد منها يا اي ان جي يا فعل مضاف له فعل مضاف له اي ان جي يا اما اسم. فالحل عندي هيبقى ايه؟ هيبقى واي. The thieves اللصوص not by anyone. by anyone يعني بواسطه اي شخص. so رأوا لا هم ما رأوش، هم ما اتشافوش. دخلوا سنيكينج ايوه وبعد كده خدوا الحاجه بتاعتهم ومشوا محدش شافهم. يبقى اللصوص هنا ايه؟ اللصوص هنا مفعول. اللصوص هنا ايه؟ مفعول. فبالتالي هقول صا لا. طب haven't seen مبدئيا مش صيغه مبني للمجهول ارمي. طب didn't see طب ما دي مبني للمعلوم برضه يا مستر. didn't والمصدر هتبقى weren't ايه؟ seen اللي هي لم يتم رؤيتهم بواسطه اي احد. 80 Did the company test the equipment yesterday؟ هل الشركة اختبرت المعدات امبارح؟ يا ست نقط. يا ست ايه؟ يا مستر ده انا الفعل عندي الشركة. معايا؟ طب ماشي. ينفع اقول يس التستد اجل هي اختبرت. طب هي فين تستد؟ انت بقى يا عم يلا هاتالي. مفيش. طب يا مستر ده انا الجملة عندي معلش يعني مع احترامي ليك. ما السؤال بدد. ايوه ما هي ديت مش بتقعد على الشركه، بتقعد على ايه؟ بتقعد على المعدات. والله العظيم يا مستر قال لك ايوه طبعا. الجمله في زمن الماضي البسيط فما ينفعش الاجابه تبقى has tested ولا had been tested ولا had tested. امال was tested قال لك ايوه اللي هي بمعنى اجل لقد تم اختبارهم it was tested اللي هي الايه؟ اللي هي الاكويبمنت. طيب 81 نقط visiting hours. يلا قول لي وايل. قول له ولا عشان امسك في زمارة رقبتك تاني. not visiting hours we could visit our uncle at the hospital. not ساعات الزيارة. حبيب قلبي قلت لك مش أي حاجة فيها اي ان جي يبقى وايل على طول. visiting hours ساعات الزيارة مش ديت عبارة؟ يا مستر دي عبارة. أيوه. طب ينفع أقول وايل؟ قال لك لأ. احنا قلنا مع العبارة أو الناون ما ينفعش يجي وايل. أمال يجي إيه؟ قلنا يجي ايه؟ يجي during. يجي ايه؟ طب يا مستر ما قلتش قلن ليه؟ يا ابني قلنا قلن بتيجي مع الاحداث المفاجئه. هي ساعات الزياره ديت مفاجاه؟ لا. 82 I as well as my friends. يلا نتعارك. not English yesterday morning امبارح الصبح. وقت محدد في الماضي يعني ماضي مستمر. ماشي. هتقول لي انا كذلك اصدقائي. ده جمع. هتبقى were studying. غلط. was studying. ازاي يا مستر؟ انت هتفتي انجليزي جديد ده. قالك ركز معايا وصلي على النبي. صلي على النبي صلى الله عليه وسلم. لما اجي اقول لك جمله بتقول
ولا جمله ولا حاجه، انا هكتب لك الدنيا هنا على جنب. بتقول لك ايه؟ يقول لي يا مستر انا عندي as well as. مالها دي؟ قال لك ديت لما بتكون رابط ما بين فاعلين. رابط، انت شايفني؟ رابط بين فاعلين. بتعامل دايما ادي فاعل اول اهو وادي فاعل تاني، خد بالك. الفاعل الاول والفاعل التاني، انا ماليش دعوه بالفاعل التاني. انا بتعامل دايما مع الفاعل الايه؟ الاولاني. طب انا اقول لك على حاجه احلى. ركز معايا كده. تعال. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله. as well as. مالها ديت؟ قال لك بص يا سيدي، as well as ممكن تستخدم لربط ما بين فاعلين. ادي الفاعل الاول وادي الفاعل الايه؟ الثاني. ماشي، ده الفاعل الاول وده الفاعل الثاني. جميل. لما اجيب هنا بعد كده سبيس وطالب مني هنا فعل. طالب مني ايه؟ فعل. الفعل دوت هيتبع الفاعل الاول ولا الفاعل الثاني ولا الاثنين مع بعض؟ قال لك لا، الفعل ده بيتبع مين؟ بيتبع الفاعل الاول، يتبع الفاعل الايه؟ الاول. يعني بص على الجمله ديت يا حبيب اخوك، صلي على النبي. لما اجي اقول لك ايه؟ لما اجي اقول لك عادل as well as his parents. عادل مثل ابويه، عادل مثل ابويه. وحطيت لك هنا سبيس. الطالب دايما عينه بتروح على ايه؟ على اللي قبل النقط. اللي قبل النقط ديت مفرد ولا جمع يا مستر؟ لا يا مستر ديت جمع. فلو جيت قلت لك هنا ام ولا از ولا ار، سيادتك كده بكل تسرع هتروح قايل يا مستر ايه؟ وانا هروح اعمل لك ازاي؟ غلط. لان انا رابط هنا بايه؟ باز ويل از. واز ويل از يا مستر بتخليني امشي مع الفعل الايه؟ الاولاني. فالحل هنا مين؟ عادل. عادل مفرد، فالحل هنا هيبقى ايه؟ هيبقى اس. طب افرض يا مستر مفيش عادل قلت مكانها اي، كنت هشتغل بمين؟ بام. طب افرض مفيش اي وقلت مثلا زي يا مستر، زي اللي هي معناها هم، كنت هشتغل بايه؟ بار. فاز ويل از بتخليني اتعامل مع مين؟ مع الفاعل الاول فقط، ماليش دعوه بالفاعل الايه؟ بالفاعل الثاني. وصلتك يا شبح؟ وصلتك يا صديقي؟ كمل الحل بتاعنا بقى يا صديقي. بيقول لك I had written this book after that I not a rest. انا كتبت هذا الكتاب وبعد ذلك انا نقط راحه. اخدت راحه. ازاي بقى؟ خد بالك خد بالك خد بالك، افكرك بحاجه لذيذه قوي. had written ده الحدث الاول صح؟ كتبت الاول وبعدين اخدت راحه. الحدث الثاني دايما في الماضي بيبقى في زمن الماضي البسيط، فهتبقى يا شباب كلمه took. 84 when I lived in Alex. لما عشت في الاسكندريه I not through the park every morning. انا نقط في الحديقه كل صباح. ما تجيش تقول لي was walking حسبي الله. انا ما بتكلمش هنا عن حدث مستمر، امال ده انا بتكلم عن عاده كانت بتحصل لما كنت عايش في اسكندريه. عرفت منين؟ شايف دي؟ every morning، كل يوم الصبح. كل يوم الصبح معناه ان دي كانت عاده بالنسبه لي فين؟ في الماضي لما انا عشت فين؟ في اسكندريه، فهتبقى walked. اللي بعده while I not at home. لما انا نقعد في البيت I watched a nice film. يلا مين يقول لي was being عشان امسك في زماره رقبته تاني؟ ما ينفعش was being. ليه؟ فيرب تو بي ما ينفعش يا جدعان يجي بالمنظر ده الا ما يكون مبني للمجهول والله، فدي غلط. صح. بيقول لك بينما كنت في المنزل. يعني ايه كنت؟ بس كده قلناها في الشرح وهي دلوقتي. My father's car was hit by a driver who not at mad speed. سيارة أبي مالها؟ اتخبطت بواسطة سائق نقط بسرعة مجنونة. كان سايق. كان ايه؟ سايق. خد بالك هو كان سايق بوم خبط العربية. يعني السواقة ديت حدث ايه يا مستر؟ حدث مستمر. حدث ايه؟ مستمر. والخبط حدث قاطع. يعني القيادة was أول والفعل المضاف إليه ing، فهتبقى عندي was driving. ركز معايا. What not when I called you. البرد. آسف يا ولاد والله، يعني مش حابب أطلع بالمنظر ده بس عشان أنت تلحق بس معايا. What not when I called you. ماذا not لما أنا اتصلت بيك؟ أنا دلوقتي بقول كنت بتعمل إيه لما أنا اتصلت بيك؟ أنا اتصلت بيك أهو.
فده معناه ان انت كنت مستمر في عمل شيء، كنت ايه؟ مستمر. فانا بسألك، فده زمن ماضي مستمر، هي were you doing. 88 مي نقط to have a fear of rats when she was young. مي نقط خوف من الفئران لما كانت عيلة صغيرة. خد بالك she was young، الكلام هنا فين؟ في الماضي. استبعد is used على طول. خلاص يا استاذ اتعودت. بس خد بالك كده، هي هنا تو صح؟ بعد التو فعل في المصدر بدون اي ادافات صح؟ انا ما ينفعش اقول was used بيجي بعدها اي ان جي، ولا got used بيجي بعدها برضه اي ان جي. هتبقى ايه يا مستر؟ هتبقى used to اللي هي الوحيده بيجي بعدها الفعل في المصدر. 89 he couldn't open the door as he not الشاور. هو ما قدرش يفتح الايه؟ الباب عشان كان بياخد دش. تقريبا شرحنا المثال ده النهارده. حدث مانع لحدث، كنت باخد دش فده منع الرد على الهاتف او فتح الايه؟ الباب. والحدث المانع دايما بيبقى في زمن الماضي المستمر was having. At this time في هذا الوقت yesterday امبارح I not a short story انا نقط قصه قصيره زي دلوقتي امبارح وقت محدد فين؟ في الماضي. يعني was aware والفعل مضاف ل ing هتبقى was writing. اخر سؤال في جرامر يونت 1 he not from the university in 2007 هو اتخرج من الكليه سنه 2017. واضحه جدا ان هي ماضي بسيط فهتبقى graduated. ركز معايا يا صديقي. كوبايه شاي، نفس كوبايه الشاي بقى كملها وتعالى بقى نحل على المضارع البسيط. خليك معايا. رجعت لك من تاني يا صديقي باهم اسئله الجرامر بتاعت يونت 2. ركز معايا وصلي على النبي. بيقول لي letters not by postmen daily. الرسائل نقط بواسطه رجال البريد يوميا. يوميا يعني الجمله في زمن المضارع البسيط ايوه، بس هل الرسائل او الخطابات يعني هي هتوصل ولا يتم توصيلها؟ يتم توصيلها. يعني هي فعل ولا مفعول؟ مفعول، يبقى الجمله مبني للمجهول هتبقى or delivered. 40 The Lion Guardians Organization منظمه حمايه الاسود نقط in كينيا. هي كلمه locate يعني يحدد موقع، لكن هي المفروض هنا عايز اقول ان هي تقع، وتقع ديت اكسبريشن في صيغه المبني للمجهول فاسمها is located. is ايه؟ located. اللي بعده my brother not with his family in طنطا. اخويا نوت مع عائلته في طنطا. المفروض عايش مع عائلته في طنطا. الله، هي باينه يا مستر ان هي lives. المضارع بسيط زي الفل. 42 this road هذا الطريق نقط used anymore. نقط يستخدم بعد الان. خد بالك دي صيغه مبني للمجهول، وخد بالك ان انا في اخر الجمله عندي anymore يعني الجمله منفيه، فاوعى تقول لي don't او doesn't. ليه؟ لان دي صيغه مبني للمجهول هطير على طول على isn't. اللي بعده we all not on الله. كلنا بنؤمن بالله عز وجل. جميل. ما خلاص دي حقيقه، حد عنده اعتراض؟ لا. فهيبقى الفعل في المصدر عشان الفعل عندي. و 44 بيقول this flower هذه الزهره not wonderful. الحته جميله، رائحتها رائعة يا مستر. هتبقى سميلز يعني ذات رائحة رائعة. جميل جميل. Sarah not by all family members. سارة not بواسطة كل أعضاء العائلة. يعني هي تحب ولا محبوبة؟ تتحب يبقى مبني للمجهول فهقول is loved. اللي بعده during our travels أثناء سفرياتنا. we usually نحن عادة. مضارع بسيط، ضحكت عليك، مش اي during يبقى ماضي. we usually not post cards. احنا عادة not البوست كاردز اللي هي الايه؟ كروت المعايدة. فالحل هيبقى send يا مستر، احنا اللي بنرسلها، احنا الفاعل واحنا جمع، فالفعل هيبقى في المصدر بدون اي اضافات. اللي بعدها بيقول لك the TV presenter مقدم برنامج التلفزيوني not to her viewers in a very friendly way. يقول لك ايه؟ نقط للمشاهدين بتوعها بطريقه لطيفه جدا، بتتحدث معاهم. يا مستر خلي بالك ان ديت ايه؟ ان ديت مفرد، فالحل يبقى الفعل بلس اس talks. اللي بعده فيشر من مفرد ولا جمع؟ جمع. الصيادين نقط بيت كاتش فيش بيستخدموا الطعم. حلو. يستخدم يعني ايه؟ يوز يا مستر. طب مش يوز دي لا، الكلام اصلا بيتكبر عن حقيقه او عاده واحنا واخدين بالنا منها. جميل. اللي بعده افيشر مان صياد واحد. يبقى يوز ولا يوزس؟ يوزس يا مستر. يا لئيم فعل هنا بلس اس عشان الفعل عندي مفرد. اللي بعده ابيت الطعم نقط to catch fish by fishermen. يستخدم يعني اما واز او ار used to والفعل في المصدر
طبعا بما ان الطعم دوت انا جايب قبل منه يبقى مفرد، فالحل هيبقى is used. 51 I not my teeth before bed. انا نقط اسناني قبل النوم. بس هنا انا جايب لي ايه بقى؟ جايب لي ظروف تكرار معاه، بس انا الفعل عندي يعني الفعل لازم يكون في المصدر. brush تنفع، brush تنفع، brushes لا، والways brushes لا، يا اما A يا اما B. طب يا مستر ظروف التكرار كانت بتيجي قبل الفعل الاساسي وبعد ام او از او ار، صح؟ صح، ركز معايا كده، انا عايز اقول ان هي قبل الفعل الاساسي فهتبقى always brush. 52 the flowers not by the gardener. الزهور نقط بواسطة الجناين، مالها؟ تسقى، وطالما تسقى صيغة مبني المجهول، قال is are تصريف ثالث. خد بالك الزهور جمع فهطير على are water. ايه اللي بعده؟ she doesn't watch TV often. ما بتتفرجش على التلفزيون كتير because she not to spend her time doing other activities. علشان هي نقط أن تقضي وقتها بالقيام بأنشطة أخرى. ما بتتفرجش على التلفزيون علشان بتفضل. ايوه هي بقى تفضل هتبقى is preferred. لا، هي اللي بتفضل، هي فاعل، وطالما فاعل يبقى الفعل مضاف له اس او اي اس او اي اس او فعل في المصدر، لان الكلام كله في المضارع. وبما ان شيء مفرد فهقول ايه؟ prefers. سؤال اخير they not on Sundays because they believe in taking a day of rest. هم نقط ايام الحد علشان هم مؤمنين او بيعتقدوا باخذ يوم للراحه. ماشي، هم ما بيذاكروش. ما ينفعش اقول يا مستر نيفر ستاديز. ليه؟ لان زي جمع ما يجيش مع الفعل بلس اس. طب ينفع دي؟ لا، doesn't ما تجيش مع الجمع، ارمي دي. طب isn't studied مبدئيا هي جمع فمش هينفع isn't، فهقول نيفر نيفر study. جميل. بكده يا شباب نكون خلصنا محاضرة النهارده. رجعنا على الجرامر في البداية. عندك البروشور ان شاء الله هيبقى موجود في لينك الديسكربشن تحت، يبقى راجع منه على الكلمات. ان شاء الله مش هيطلع منه امتحان شهر اكتوبر. حلينا مع بعض على الفوكاب، حلينا مع بعض على الجرامر سواء ماضي بسيط، ماضي مستمر، مضارع بسيط. ان شاء الله باذن واحد احد هينزل لكم فيديو مفاجاه قريب جدا. تابعونا ان شاء الله عشان تعرفوا كل جديد. ولو انت مش مشترك في القناه اعمل لايك وسبسكرايب وشير القناه عشان يوصلك كل جديد. كان معاك اخوك في الله مستر احمد محسن. سلام.